OK. Moniteur 2, moniteur 1. OK. اوكي دونك صحاب الروطار بقاو تشوف شويه في الوقت. يلا غادي ندير غير واحد الريزومي لي تيوريم كاملين غادي نبقى نشوفوهم من هنا الفوق في لي بروبليم باش مابقاش اشاك فوا نرجعوا ليهم. داكوغ دونك اول حاجه غادي نشوفوا لي لوا ديال نيوتن ديجا كتعرفوهم. اوكي دونك لوا ديال نيوتن. دونك اول حاجه قبل ما نشوفوا la loi de Newton, donc on a défini la quantité de mouvement. Donc, la quantité de mouvement, il y a la masse fois la vitesse de m fois le référentiel r. Ok. Donc, le premier loi de Newton, donc on a dans un référentiel galiléen, un point matériel il est isolé ou bien pseudo-isolé, est animé d'un mouvement rectiligne uniforme au repos. Donc, c'est la loi معروف, logique. Deuxième loi, les lois عندها علاقة بهذه la quantité de mouvement. كتقول لي بان لا ديريفي او لا فارياسيون ديال لا كونتيتي دو موفمون فواحد لو ريفيرونسيال ار دونك فواحد لو ريفيرونسيال ار est égal à m fois son accélération dans r. OK. Au نفس الوقت elle est égale à la somme des forces. D'accord. Donc هنايا هذا هو الدوزيام نورمالمون دوزيام لوا. Deuxième loi. Donc, comme je R est galilien. Donc, dans R qui est galilien, bien sûr. Donc, il a le même loi dans un référentiel non galilien. OK, donc non galilien. C'est R'. La loi a dit la variation de la quantité de mouvement par rapport à dt dans R', qu'est-ce la masse fois l'accélération de m dans ce référentiel, l'accélération relative, qui est égale à la somme des forces appliquées. Donc, les forces appliquées, réelles, les forces appliquées au système. Ça va les forces appliquées, ou toutes les forces appliquées au point M. هنايا كندير هاد لا somme des forces appliquées au point M وقلنا كنزيد عليهم les forces d'inertie اللي كينقسموا لجوج هما les forces d'inertie d'entraînement ou les forces d'inertie ديال كوريوليس. دونك هاد لي دو فورس ماشي دي فورس هما ريال. اوكي هادو غير دي فورس جايين بحال اللي كتكون فواحد الطوموبيل وفاش كيكسيري. دونك كنعرفوا بان بارابور على تاغ مثلا عندي واحد البيس الا كان غادي بواحد لا فيتاس كونستونت ما كتحس بها بامكانك تمشى ما كتحس حتى شي فورس ولكن اون فوا كيفريني ولا كي اكسيليري دونك هذيك الساعه ما كيبقاش لو ريفيرونسي غاليليا حيت اكسيليريتي ياك. دونك شنو كتحس سواء كتحس بواحد لا فورس كتدفعك للقدام ولا واحد لا فورس كتصدك للور. اوكي علاه كنقول بان هاد لي فورس ماشي شي حاجه غيال ماشي شديتك بحبل ولا سي بون. دونك هادو جايين غير من لو في بان لو ريفيرونسي ديال il est non galilien. اوكي دونك هاد لي فورس دينيرسي بيان سور كنحددهم انطلاقا من لاكسيليراسيون دونترينمون ولا فورس دينيرسي ديال كوريوليس هي ناقص ام فوا لاكسيليراسيون ديال كوريوليس. اوكي خلاص لو troisième loi هو لا لوا ديال لاكسيون لا رياكسيون اف ا بي ايكال ناقص اف بي ا. اوكي دونك بالنسبه للحاجه الثانيه اللي غادي نشوفوا اللي هما لي مومون. OK. Donc, le moment de la force, donc le moment d'une force, le vecteur M, donc MA, le point A bien sûr, donc je vais le moment
كنقصد في واحد لو بوين A ديال une force F donc et par définition donc هذه سيتي كونتيتي اللي مهمه بزاف donc هذه par définition bien sûr définir بحال هكا حيت bien sûr عندها un certain sens physique donc غادي تعاونني بزاف في الديناميك اوكي دونك كنديفيني هذا الفيكتور هذه ابري غادي نديرو تيوريم ديال المومون سينيتيك اللي شفنا هذيك المره دونك شنو كتقول لي التيوريم ديال المومون سينيتيك كتقول لي بان لا ديريفي خلاص نسيت ما هضرتش على المومون سينيتيك دونك غادي المومون ديال واحد لا فورس الا بغيت المومون سينيتيك دونك لو مومون سينيتيك اللي كنت رمزلتو سيغما ديال واحد البوان ام دون ار واحد لو ريفيرونسيال ار قلت لكم هي من ا من هذيك البوان دابليكاسيون حتى لهذيك البوان ماتيريال ديالك اللي كتقلب عليها يعني حتى لهنا فيكتوريال ام فوا لا فيتاس سي بون دونك شنو كتقول لي التيوريم ديال المومون سينيتيك كتقول لي تو سامبلومون بان لا فارياسيون ديال هذا المومون سينيتيك فواحد لو بوان ا par rapport à dt dans R bien sûr on a ندير les cas dans un référentiel de galilien bien sûr اللي خدمتي في galilien ماشي بحال اللي خدمتي في non galilien ياك قلنا زدنا واحد لو تيرم اللي هو لا فيتاس دو A dans R vectoriel M fois la vitesse de M dans R qui est égale à la somme des moments de les forces définies. Le moment des les forces appliquées. Ou le moment, il est défini par l'expression. Parce qu'on va essayer le moment de la force, c'est une de la relation. Ok? هذا le terme كما قلت لكم هذا أغلبية كنساو علاش حيت le moment cinétique غالبا ما غادي نطبقها في O يعني le point O تكون هي le point A تكون هي O. Donc ok, donc نديرو dans O باش نعطيكم l'idée. dérivé ديال sigma au point O par rapport à dt. هنا شنو غادي تجيني la vitesse de O. وشنو هي la vitesse de O vectoriel m fois vm qui est égal à la somme des moments de O par rapport à la force. Donc هاد la quantité هذيك غالبا كتكون كتساوي الزيرو. دونك عليها خصكم تحلوا شي شويه. اوكي دونك لي بروف ما كيردوش البال هاد اللعيبه هادي كيحطوكم ليش المومون سينيتيك اون او ما كيقولكش دون ا مي شي بعض المرات كنشوفوا دي بروبليم كيكون فيهم بحال البروبليم ديال المره اللي فاتت يعني هذا لو تيرم هذا كان لي نون نول دونك خصني نحدي معاه سي بون دونك هنايا كون ا اللي كونفوندي مع او كتسامبليفيا l'équation. C'est bon, مفهوم هادشي دونك هادي dans un référentiel galilien دابا ندوزو dans un référentiel non galilien. دونك شنو يوقع ليا شنو هي الحاجه اللي غادي تبدل bien sûr la vitesse de m dans r هي la vitesse de m dans r prime هي la vitesse relative و التيون كتبقى صالحه ولي فورس bien sûr كيتزادوا لي هنا كنهضر على لو مومون ديال لي فورس دونك غادي يتزادوا لي لي مومون دي فورس d'inertie. OK donc la dérivée de sigma dans r prime زائد bien sûr هذاك لو تيرم اللي قلنا باش ما نساوش زائد la vitesse de A d'abord dans R', vectoriel M, la vitesse de M dans R', liée à la vitesse relative, كتساوي la somme des moments des forces réelles, زائد le moment de la force d'inertie d'entraînement, زائد le moment de la force d'inertie de Coriolis. OK? C'est bon? Donc, à tout à fait, le théorème général. ندوزو l'énergie. D'accord? Donc, ندوزو les énergies. Donc, أول حاجة في les énergies qu'on a défini la puissance. Donc, je n'ai la puissance par définition. Et il y a tout simplement le produit scalaire de une force à la vitesse. OK, donc la vitesse de M dans R. Le travail, c'est les grandeurs énergétiques importantes. Donc, le travail de la force.
Donc, tout simplement l'intégrale entre T1 et T2 de la puissance fois dt. Ou là, l'intégrale entre la position A et la position B de f scalaire ZOM. C'est bon? Donc, qui te met le travail, donc bien sûr, dans le comité. Donc, on a l'objet, bien sûr, فاش تبغي تحرك هذا لوبجي نفترض بانك كاين واحد كيجبد دونك هذا الواحد اللي كيجبد هذا لوبجي هذا راه ما غاديش يجبدو يعني في الباركور ديالو كامل غادي يطبق نفس لا فورس اوكي ان سيغتان مومون غادي يعيا دونك il est intéressant de trouver واحد لا غروندور اللي كتلي مثلا لا فورس مع لو ديبلاسمون هذا او ام هذا باغ اكزومبل اوكي وهاد لا اونتر واحد دو بوزيسيون بيان سور افيك. Donc, la grandeur, on définit comme le produit scalaire, F ou DOM. C'est bon? Le produit scalaire, bien sûr, il a l'objet, il a une force, bien sûr, l'objet est prêt à faire ولكن شكون اللي كيهمني انا كتهمني لا كومبوزون ديال هاد لا فورس سويفون هاد لاكس ديالي كتهمني هاد لا كومبوزون هادي. OK, donc elle est définie comme un produit scalaire. OK, normalement, des lois, ce sont des définitions. Les physiciens qui ont défini des grandeurs, ou avec les grandeurs, bien sûr, qui introduiront des lois. OK, bien sûr qu'il y a une raison à la définir ça comme produit scalaire, la produit vectoriel. C'est bon? Donc, pour la puissance, le travail, on a d'abord les énergies cinétiques. Le théorème, l'objectif de la partie Ali. Donc, l'énergie cinétique, on alpha, il y a 1 demi mv au carré. Donc, on va aller dans le détail pourquoi 1 demi. Théorème d'énergie cinétique, je vais vous dire que la variation de l'énergie cinétique est égale tout simplement au travail des forces. Donc, c'est une théorème des énergies cinétiques. Donc, théorème énergie cinétique. Avec WF, bien sûr, ou le travail, donc les géomatlènes, donc avec Hada, en fait le travail de toutes les forces appliquées. Donc le travail de toutes les forces appliquées au système. Les forces réelles. شي بعض المرات كيخدموا في التيورم ديال الانرجي سينيتيك دونك نورمالمون هاد لي دو تيورم سون ايكفالونت كتسمى التيورم ديال لا بويسونس سينيتيك دونك شنو هي التيورم ديال بويسونس سينيتيك يعني فعلا ما نخدم بالانرجي سينيتيك غنخدم بلا بويسونس اوكي دونك كتقول لي بان الديريفي او لا فارياسيون ديال الانرجي سينيتيك بارابور او طون est égal à le travail ديال لي فورس بارابور او طون بحال تقسم على دي تي وشنو هو ان ترافاي بار يونيتي طون راه c'est une puissance. OK? Donc, c'est les puissances d'ILF. C'est bon, il faut matcher? C'est clair? Il y a des questions? Bien sûr, dans un référentiel galiléen. نشوفوا الحالة الثانية. اش كاين دي كيسيون avant ما يمكنليش نغيبيتي اللي دخل الجديد ما عندنا ما نديرو له يعني حتى تعاود تشوف الفيديو حيت ما يمكنليش نعاود هادشي كامل من الفوق حتى لتحت. اوكي دونك حاليا كنديرو غير الرابيل ديال الكود. C'est bon. Donc d'abord غادي نديرو التيورم ديال الانرجي سينيتيك dans un référentiel. دونك حاولوا تخليو غير وي ولا نو باش هكا كنعرفوا شنو كاين واش ندوزو شي حاجه
Donc, dans un référentiel non galiléen, la dérivée de l'énergie cinétique par rapport à dt est égale à la puissance تقريبا نفس التيورم غير هنا خصني ما ننساش la puissance des forces d'inertie. OK, bien sûr غادي تكون عندي la puissance d'inertie d'entraînement plus la puissance d'inertie ديال Coriolis ومن بعد غادي نبينوا بان la puissance غادي d'inertie ديال Coriolis est égale à 0. غنشوفوا علاش. OK. Nous avons la notion des forces conservatives. Donc, une force conservative, هي tout simplement إلا قدرتي تكتبها على هذه لا فورمات إلا لقيتي بأن اف كتساوي ناقص الكراد ديال واحد لا فونكسيون سكالير وديال واحد الآخر اللي هي هذيك لا فونكسيون سكالير هي الانرجي بوتونسييل. دونك إلا لقيتي لا فورس بأنك تكتب على شكل ناقص لا ديريفي ديال واحد الحاجة اللي هي الانرجي بوتونسييل كنسميها اون فورس اللي هي كونسيرفاتيف. اوكي بيان سور التعريف الآخر هو سي سون ترافاي ne dépend pas du chemin suivi. Le caractéristique des forces conservatives ne dépend pas du chemin suivi. D'accord? Donc, F est égal au travail. Donc, le travail, il y a une شكل. Donc, il كيساوي كما قلت لكم هو F fois le déplacement, tête L ou la tête M ou la tête OM. سمينا حنا tête OM. غادي نبينوا أن لو travail ديال هاد لي فورس هادو كيكون كيساوي ناقص D ديال EP. اوكي دونك هذه هي الكاركتيرستيك. دونك ما بقاش بزاف غادي ندوزو لينيرجي ميكانيك. L'énergie mécanique. Donc, pour l'énergie mécanique, EM, حنا ما غاديش نبقاو متبعين الكور ديالكم الدراري، حاولوا تركزوا معنا. ما غاديش انا نبقى نشد كل الكور ونشوف كل واحد فين وصل باش نبقاو حنا راه خصنا افونسيو. هذا الشيء لحد الان راه كنوضح كلشي، يعني ما كنقولش شي حاجه اللي هي غريبه. دونك اللي ما فهمش شي حاجه يوقفني، ماشي يقول لي راه ما ديرهاش ولا سي بون. Donc, l'énergie mécanique هي l'énergie cinétique زائد l'énergie potentielle. لحد الآن راه غير دي ديفينيسيون، يعني ماشي شي حاجة اللي هي زعما صعيبة. دي ديمونستراسيون، ما كنديروش لي ديمونستراسيون. داكور. دونك l'énergie mécanique كتعرفوها في الباك هي l'énergie cinétique زائد l'énergie potentielle. والتيوريم ديال l'énergie mécanique حتى غادي نحتاجوها بزاف. التيوريم ديال l'énergie mécanique شنو كتقول لي؟ كتقول لي بأن D ديال EM par rapport à dt est égal à la puissance. غادي نشوفوا بأنها كتساوي غير la puissance des forces non conservatives. Bien sûr هادشي كلشي عنده ديمونستراسيون، مي حنا ما غاديش حيت الا بقينا في ديمونستراسيون بقينا هنايا. ندوزو لهاد البروبليم. اوكي دونك اون كونسيدير. دونك اول حاجه كما قلت لكم كنحط لي دوني قدامي. اون كونسيدير ان روبير فيكس. دونك شنو هو لو روبير ابسولو اللي هو او اي جي كا. دونك هذا هو لو روبير ابسولو. داكور. سوا ان تيج. دونك عطاني واحد لا تيج هي هذه، واحد الحديده، واحد السلم، فيه واحد البوان ماتيريال او ام. اوكي دونك واحد السلم على واحد الحيط، وما بين السلم وهذاك الحيط عنده واحد الزاويه الفا. en mouvement par rapport à R. Donc هاد الحديده هادي راه كتحرك par rapport à R كدور. دونك خصكم تيماجينيو شي حديده كدور. بيان سور هاد لي زاكس فيكس. دونك بحال اللي عندك واحد السلم غادي يطيح للارض. دونك بحال اللي السلم غادي يزلق وغادي يطيح باش يبقى A فيكس و B فيكس. يعني A كتنتمي زعما لاكس Z و B كتنتمي لاكس Y. داكوغ. دونك خص ضروري
هذا يدير هذا المومو هذا، يعني هذا ا يطيح لهنا وهذا وبي تكحل ليه، اوكي، حتى يطيح سلم في الارض يزلق. Le point B. Donc, le point A se déplace selon θ, le point B se déplace au G, soit R1. On a le repère الثاني اللي هو R1. هنا خصني نحدد ما عندوش نفس l'origine. L'origine ديالو هو A. Donc, U, V, W. Un repère orthonormé direct lié. Donc, ما كاين حتى شي مشكل هنايا. tel que عطاني V واحد الفيكتور V ها هي هنايا. Donc, V هي AB مقسوم على الموديل. Donc, باينه واخا ما يقولها ليش. U est égal à I. Donc, U est égal à I. Donc, هي خارجة عندي هنا خارجة من l'écran. و W خلاص à partir من البرودوي سكالير. حيت باش تكون باز خص W تكون هي U فيكتوريال V نورمال. On pose alpha est égal à oméga T. Alpha est égal à oméga T. OK. Mais quand même غادي نحطهم حيت نحتاجهم من بعد. U فيكتوريال V. قلنا U est égal à I. يعني عندهم نفس لاكس اللي مشترك ما بين هاد لي دو روبير راه هو في هذه الحاله هو اي او لا يو. اوكي، يعني فاش غنبغي نحسب اوميغا اللي هي روتاسيون انستانتاني غتكون سويفون هاد لاكس اي ولا يو اللي بغيتي تسميها بحيث مساويين. لونغل اونتر لي زاكس ا او خلاص كوم لو مونتر لا فيغور ان نانو ام. دونك دابا غادي يهضر لي على ام مالو اي تيل كو ا ام عطاني هاد لا ديستونس ا ام. قال لي بان الفيكتور ا ام هي واحد ار دو تي واحد لوريون. لوريون بيان سور غادي يكون سويفون في راه باينه خصها تكون سويفون في ياك حيت الفيكتور ا ام اللي سويفون في واخا ما يقولها ليش. اكسبريمي دو لا باز لي فيكتور جي كا. خصني اكسبريمي دابا دو لا باز يو في دبليو. دونك بغيت نكسبريمي يو في دبليو دو لا باز اي جي كا. دونك ها هي جي عندي هنايا غادي نرسم قدام هنايا. دونك غنبدا بفي. في اول حاجه غادي نرسم الكا هذه هي كا شديتها حطيتها قدام في البوان بي باش نعرف ندير الاسقاط. الفا غادي تكون شنو هي الفا؟ الا كملتي هنا تبان لك بان الفا هي هذه حيت عندك واحد جوج مستقيمين متوازيين كيقطعهم واحد المستقيم واحد اخر. دونك هاد الفا هي الفا اللي عندي هنا. سي بون. لي دوني واش واضحين بعدا؟ لي دوني واش كلير قبل ما نكملوا؟ داكور يلا. اوكي، مي من الافضل ديما تحاولوا تكتبوا لا باز بوحديتكم، يعني حطوها بوحديتها ما ترسموش في الشكل باش ما يدوخكمش. دونك مثلا هذه هي كا، قلنا هذه هي كا غنحطها هنايا. غنجي لهنا غادي نحط قلنا جي ياك. دابا كنرسم هاد لابارتي هادي بوحديتها. بيان سور عندي في هاد دبليو غادي ندير لها ازاحه نحطها حتى هي هنايا غادي تجيني هنايا. اوكي، دونك غادي نرسم دبليو ها هي دبليو ومن بعد نقلب على لي زونغل حيت لي زونغل هما اللي مهمين. وفي قلنا هابطه لتحت هذه هي في. اوكي، قلنا عندي الزاويه هذه هي الفا هذه اللي عندي هنايا. اوكي، ما بين في دبليو هذا راه يفورم ان باس. سافي دير في راه عمودي على دبليو ودبليو عمودي على في حيت يفورم ان باس كينتمي من نفس لا باس. وكا عمودي بيان سور على جي حيت كتنتمي من نفس لا باس. يلا نبداو دابا الاسقاطات. دابا عاد كندوز لي بروجيكسيون. لا بلاتي هنايا قال لي اكسبريمي دو لا باز يعني خصني نلقى جي والكا هي اللي نديرهم في اي في هما اللي نديرهم البروجيكسيون. سي بون. دونك دابا بغيت هاد الجي ندير لها البروجيكسيون وهاد كان ندير لها البروجيكسيون. دونك اول حاجه سوا غادي تشدوا هاد لا ميم فيغور وتعوجوها ديروا لها واحد لا روتاسيون شي شويه واحد لا روتاسيون باش تجيكم دبليو هي اللي هكا. باش حيت حنا مولفين كنديروا لي بروجيكسيون بحال هكا خص لا باز تكون عموديه بعدا. يعني هذه هي دبليو وهذه هي في. بيان سور جي غتولي لي هنايا ياك هاد الجي هادي غتولي لي هنايا و دبليو والكا غتكون هنايا. دابا خصني نقلب على لونغل. الفا قلنا هي ما بين ناقص كا وما بين في. فين هي ناقص كا؟ ها هي ناقص كا وما بين في. دونك هذه هي الفا. سي بون. حيت حنا مولفين كما قلت لكم فاش كنبغي ندير لا بروجيكسيون غير اما بامكانك ديرها من هنا حتى من هنا راه باينه غير هنايا كدوخ شي شويه والله بعدا نقلب في و دبليو نحطهم هما لي بيربونديكولار والجي وكا هما اللي مايلين. سي بون. واضحه هاد لا دوزيام فيغور؟
يلا دابا غادي ندير لي بروجيكسيون. اول حاجه سولتك على هاد لونغ، دونك الفا بلاتي نكملوا على هاد الفا قلنا هي تكون هذه وتكون في نفس الوقت هي هذه. غنبدا بك هي الاولى حيت هي اللي الفا قدامها. دونك الا درتي البروجيكسيون ديالك شنو غادي تجيك؟ سويفون في شنو تجيك؟ كوسين ولا سينوس؟ بيان سور كاين واحد الكوسينوس الفا، وانه سويفون في ولا سويفون ناقص في. بيان سور هنا الاسقاط كيبان لكم عكس ديال في، دونك ناقص في. والاخرى بيان سور غتكون بليس سينوس الفا بلا ما تحسبوها سويفون دبل، حيت الا كانت هذه كوسينوس الاخرى تكون سينوس، خصك تحضري مع البليس ولا الموا. غندوز دابا للجي. اوكي الجي خصني نقلب على الفا. دونك شنو كنعرف على هاد لونغل هادي؟ هاد لونغل شنو غادي تكون؟ غتكون هي بي سور 2 ناقص الفا. اوكي يلا دونك شنو غادي تجيك؟ جي شحال كتساوي الكوسينوس ديال بي سور 2. ياك عرفتي علاش بي سور 2؟ حيت غتشد هادشي كامل، يعني ما بين جي وناقص كا هادي راه ناقص كا عندي هنايا. شنو هي الزاويه بين كا وجي ولا ناقص كا وجي؟ هي 90، هي بي سور 2. ولا بغيتي تلقى غير هاد الزاويه هادي خصك تنقص منها هاد الفا اللي عندك هنا. اوكي دونك هي بي سور 2 موان الفا سويفون في. بيان سور فيها الزائد سينوس ديال بي سور 2 موان الفا سويفون دبليو. داكور كاين دي كيسيون هنايا؟ وكنعرف بان الكوسينوس بيان سور كيعطيني السينوس، دونك كوسينوس ديال بي سور 2 موان تيتا هو السينوس ديال الفا، والسينوس كيعطيني الكوسينوس، دونك هو الكوسينوس ديال الفا سويفون. داكور alright. Donc on a exprimé GOK dans la base UVW. Exprimé dans la base UVW le vecteur de rotation de R1 par rapport à R. C'est le vecteur rotation instantanée. Donc c'est la oméga. Et alors je vais vous dire ce que oméga. Oméga, bien sûr, du référentiel R1 par rapport à R. شنو قلنا؟ باقي ما فهمتش الجي مزيان. اوكي دونك بالنسبه للجي ها انت فهمتي الشكل بالك. دونك الا سولتك حيت الجي خصني الا بغيت ندير الاسقاط خصني نعرف هذه الزاويه هذه الزاويه بيتا. شنو كنعرف على الفا زائد بيتا؟ شحال كتساوي؟ شحال خصها تكون كتساوي هذه الزاويه الفا زائد بيتا؟ خصها تكون كتساوي 90. اذا بيتا على اش كنقلب؟ هي الفا هي بي سور 2 90 ناقص الفا. اوكي سي بون عندنا. وكدير الكوسينوس ديال هذا كوسينوس ديال بيتا تسميها بيتا، دونك تجي كوسينوس ديال بيتا سويفون في زائد سينوس ديال بيتا سويفون دبليو. اوكي يلا غادي يكون فيكتور يو. اوكي اول حاجه كنشوف شنو قال لي اكسبريمي دون هاد لا باز، يعني ما نخدمش انا اي واخا يو كتساوي هي اي ما غادي نخدم انا اي حيت قال لي هو عطاني اوبليجي عليا فين نخدم. اوكي شنو قلت لكم كديروا؟ كتقلبوا على شي دو زاكس دو ميم ناتور. نقلب على واحد جوج ديال لي زاكس مثلا خلاص هذا هو لاكس اللي مشترك، دونك هو اللي غادي يكون هنايا. دونك هنايا يو هذا هو لاكس اللي مشترك. دابا خصني نقلب على الزاويه ندير لها تيتا بوان ندير لها البوان. دابا خصني نشوف شنو هي الزاويه. اوكي دونك هنايا فين كتكون لا كيسيون هي شنو هي الزاويه. دونك مثلا الا خديتي في جي و في، دونك الا خديتي جي و في ها هي جي وها هي في. اوكي دونك اول حاجه الا سولتك هذا لو ريفيرونسيال هذا باش كيدور بارابور ريفيرونسيال ابسول، خلاص انا عندي غير زاويه وحده دونك هنا ما عنديش مشكل. المشكل هي فاش كتكون عندك جوج ديال الزوايا باغ اكزومبل الفا وثيتا. اوكي دونك فاش يكون عندك الفا وثيتا انا خصك تحدد، خصك تقلب على لونغل اللي كيدور بها لو روبير بارابور لو روبير الابسول. اوكي مي بويسك انا عندي اونغل وحده اللي هي الفا، دونك كتكون هنا هي الفا بوين سويفون اي. دونك انا ما غير انا كالكولي.
اكسبريمو دو لا باز لي فيكتور او ا و ام. دابا بغيت نقلب على او ا وعلى او ام. دونك او ا بانت لكم. دونك شنو هي او ا؟ خلاص هنا ما ننساش بان هذه راه اللونغور ديالها هي ال، ياك سموها ال. او بي عطاني شي حاجه على او بي، دونك ما قيدتش هنايا. عطاني ا ام، نشوف عطاني شي حاجه في دوني. اوكي دونك غنبداو بو ا، نحسبوا او ا. هنا شنو كتبان لكم على الفيكتور او ا؟ الى سويفون كيل ديريكسيون؟ خصها تكون سويفون كا. اوكي دونك شنو هي او ا الا بغينا نكتبوها؟ او ا المتجهه او ا هي بيان سور باغ ديفينيسيون ديال اي متجهه كتكتب على شكل المنظم ديالها في الفيكتور يونيتير اللي غاديه معاها. في هذه الحاله ديالي هي كا. اوكي دونك نجوتيو صحاب الروتار. دابا الا بغيت او ا انطلاقا من هاد لي دوني اللي عندي، انا عندي ال، عندي دخلات مثلث قائم الزاويه، وعندي الفا. اذا هاد او ا هاد المسافه هذه شنو كتمثل لي بالنسبه لل والالفا؟ هي ال كوسينوس الفا، ياك كلشي وضحات له الصوره. هاد المسافه او ا كنقلب دابا على المسافه، راه هي بيان سور الوتر فوا الكوسينوس او التعريف. دونك هنا تحطوا شنو هو الكوسينوس ديال الفا؟ هنا الوتر هو ال، وهنا المحاذي هو او ا. وشنو هو السينوس ديال الفا؟ الوتر هو ال، وبيان سور غادي تكون هنايا او بي. سي بون. دونك هنا بيان سور في التمرين قال لي كلشي خصني اكسبريمي في هاد لاباز يو في دبليو، وهنا عندي كا. دونك هاد كا خصني نردها في لاباز على حسبناها في الاول. دونك شنو هي كا؟ كا قلنا هي ناقص كوسينوس الفا سويفون في زائد سينوس ديال الفا سويفون دبليو. اوكي دونك نخليها هكا احسن. ابري الفيكتور الثاني اللي قال لي احسب شنو هي او ا او ام. او ام يلا الا بغيت دابا نوصل او ام، الا بغيتي توصل او ام شنو غادي دير؟ بيان سور خصك تخدم شارب على حسبنا او ا. باش نوصل لهاد او ام هذه خصني نقول هي او ا هي من او حتى ل زائد ام، حيت عندي ام. كون ما كانش عندي ام ما غاديش ندوز من هذا لو شومان. المهم بويسك عندي ام وديجا حسبتي او ا، نطبق العلاقه تشال ب ا. اوكي دونك هي او ا زائد ام. اوكي دونك هي ال كوسينوس الفا. دونك هنا غادي نحتاج ندير الاسقاط نشر سويفون في زائد ال كوسينوس الفا سينوس الفا سويفون دبليو. وشنو هي ام؟ ام قال لي في التمرين هي ار تي سويفون ياش سويفون في ار تي سويفون في. دونك هاد في عندي هنايا وعندي هنايا غادي نعمل بها. دونك تجيني هي ناقص ال كوسينوس كاري الفا زائد ار دو تي بيان سور هاد الريون سويفون في زائد ال كوسينوس الفا سينوس الفا سويفون دبليو. اوكي بيان سور بامكانك تزيد زائد 0 يو واخا ما عندكش يو باش تبين بان راك خدام في لاباز يو في دبليو. سي كلير؟ سي بون هاد لي كالكول. دونك هادشي واخا كيبان سامبل، دونك هذا لينسا جديده ومراكش. دونك ديجا شوف مراكش وبني ملال. المهم هذا باغمي لي زيكزيرسيس كلاسيك كو سو سوا ديال الفيزيك ديال السوليد ولا الميكانيك السوليد او الميكانيك دي بون كتحط البروبليم هذا. داكور يلا كاين دي كيسيون في هاد البارتي هادي؟ قدامنا لي كيسيون. داكور سي بون نزيدو نكملو. او ا اي او ام. دونك حددت او ا او ام. دابا قال لي اكسبريمي دو لا باز يو في دبليو لي فيكتور فيتاس. دونك حتى نتوما الدراري بقى تحاولوا ديروا واحد الكابتور ديفرون ديال ليكزيرسيس باش يبقى عندكم قدامكم باش تشوفوا لي كيسيون الا ما بالكمش. دونك 4 دابا خصني نحسب لا فيتاس غولاتيف. يلا شي واحد يقول لي لا فيتاس غولاتيف شنو هي في هذه الحاله ديال التمرين ديالي. غنرجعكم للفوق باش تشوفوا حتى لي دونك.
شكون عطيني بعدا لا ديفينيسيون عطيني لا ديفينيسيون عاد ندوزو لي كالكول حيت هنا لا ديفينيسيون هي اللي فين كلشي كيغلط شنو غادي تكون الديريفي ديالاش لا فيتاس غولاتيف ها هو لو روبير غولاتيف الديريفي ديال ا ام تري بيان ديريفي من ا حتى لام انا تمشي تكتب هي او ام ولا او ا ام انا عندي ا اوكي دونك لا فيتاس غولاتيف كنحط لا ديفينيسيون ديال لو بوين ام ديالي غتكون هي ديريفي بارابور او طون فين روبير في لو روبير غولاتيف اللي هو ار بريم اسمه ار 1 سموه ار 1 كنجي هنا كنكتب لوريجين ديال لو ريفيرونسيال غولاتيف دونك هنا ار 1 قلنا لوريجين ديالو هو ا خلاص اكس 1 واي 1 زد 1 اولا يو في دبليو يو في دبليو حتى لهذيك البوا اللي باغي نحسب وكنحسب الديريفي يلا تجيني هي الديريفي بارابور او طون ديال ا ام ا ام ما حسبناش ا ام عندي ا ام قلنا هي ار فوا في دونك ار دو تي سيفون في بارابور ا ار 1 بيان سور هنا كنلاحظ بان في راه كتنتمي ل ار 1 دونك بامكانها تخرج من الديريفي دونك شنو تبقى ليا غير ار بوان فوا في ار ماشي كونستانت لا ار ماشي كونستانت ار ال ديبون دو طون كتب لي ار دو تي كتب لي ار اون فونكسيون دو طون ها هو كتب لي هنا واحد ا ام ايت ايكال ار دو تي فوا في سي بون في باغ كونطخ هي لي كونستانت دون ار 1 حيت في دونك هنايا عقلوا عليها بان في كتنتمي ل ار 1 عليا ما درتلاش الديريفي الديريفي ديالها الي نول نورمالمون كنديرو الديريفي ديال ار فوا في بلس ار فوا الديريفي ديال في بما ان الديريفي ديال في الي نول دونك بلا ما نحتاج نضيع الوقت اوكي غندوز دابا لا فيتاس دونطرينمون لا فيتاس دونطرينمون دو ام شنو هي لا فيتاس دونطرينمون دونك باغ ديفينيسيون قلنا هي لا فيتاس ابسولي ديال اينا بوين هنايا ديال لوريجين ديال لو ريفيرونسيال غولاتيف اللي هي ا j'ai pas compris pourquoi la dérivée de la vitesse une vitesse ماشي الديريفي ديال لا فيتاس هذه ماشي لا فيتاس هذه راه الفيكتور يونيتير في ديال لا باز اوكي ها هي لا فيتاس غولاتيف سي بون ماشي لا فيتاس هاد بوتي في راه غير فيكتور يونيتير ديال لا باز تما هما بوتي في غير باش يخلطوا باش يشوفوا واش حاطين مع لي فورمول ولا ما حاطيش مع لي فورمول ok donc la vitesse absolue ديال A زائد oméga de R le référentiel relatif par rapport à R vectoriel l'origine ديال le référentiel relatif حتى البوان M ديال donc هنا عندي جوج الحوايج كالكولي قلت لكم كنجي كنحسب لا فيتاس absolue ديال A كنحسبها بوحديتها donc la vitesse absolue ديال A شنو كنقصد لا فيتاس absolue اول حاجه هنا خصني نحط لو ريفيرونسيال absolu اللي هو R او اكس واي زد هذه معناتها ابسولو هنا خصها تكون ار وهنا كندير لوريجين ديال لو ريفيرونسيال ابسولو وهنا بما انني كنحسب ا غادي ندير هنايا ا سي بون دونك لي ديفينيسيون الدراري ردوا معاهم من بعد دونك ديريفي بارابور او طون ديال او ا هنا او ا ديجا حسبتها قلنا او ا هي ال دونك هنايا من الافضل نخدم بهاد لا فورمول هذه الاولى هاد لا فورمول الاولى سهله بلا ما نطبق هاد لا فورمول الثانيه علاش الا طبقت هاد لا فورمول الثانيه خصك تحسب الديريفي ديال في والديريفي ديال دبليو اوكي اما الا طبقتي هاد لا فورمول ما عندك علاش تحسب الديريفي ديال كا حيت كا كتنتمي لو ريفيرونسيال ابسولو اوكي دونك غادي نخدم هاد لا فورمول هادي واش مفهومه ليدي بيان سور بارابور كا بارابور ا ار دونك غادي تخرج لي ال الديريفي ديال الكوس كنعرفها هي الفا بوان سينوس الفا كا قلنا هي لي كونستون دونك غادي تخرج سي كلير هنايا دونك الدراري هاد الشيء كاين اللي كيحفظ هادشي ما كيتحفظش كنحاول نفهم لا ديفينيسيون مزيان دونك نطراسي لكم غير باش يبقى لكم واضحين وشي بعض المرات خصني نكون ذكي باش ما نضيعش الوقت بزاف يعني فاطمه ما نحسب نخدم لا ديفينيسيون مثلا الا خدمتي بهاد لا باز في دبليو شحال خصك تحسب خصك تحسب لي الديريفي ديال الكوسينوس او كاري حيت هنا عندك كوسينوس فوا الكوسينوس الديريفي ديال الكوسينوس او كاري ضربها في وتجي تحسب الديريفي ديال في وتجي تحسب الديريفي ديال دبليو دونك غادي تصدق في
تصدق في ساعه وانت كتخدم ليا غير ديريفي. دونك غادي نخدم بهاد لا فورمول هادي حيت راه ديجا ماكسبريميا في لا باز ابسولو. الا كانت ماكسبريميا في لا باز ابسولو ما عندكش تحسب الديريفي ديالك. وفاش تخدم هكا بما انه هو قال لي يخدم في لا باز يو في دبليو، هذيك الساعه ساعه ندير الاسقاط ديال هكا. يلا شنو غادي تجيني لا فيتاس ابسولي اولا نخليها حتى للتالي. Voici modération du contenu. اوكي سي بون نخليها حتى للتالي عاد نعوض كا بلا بروجيكسيون ديالها. يلا لا فيتاس ابسولي قلنا دابا غادي نحسب اوميغا فيكتوريال ا ام. هذا لو تيرم الثاني. دونك اوميغا فيكتوريال ا ام شنو غادي تجيني؟ اوميغا قلنا هي الفا بوان سويفون ياش سويفون قلنا اي سويفون اي. هنا ما ناقشناش واحد الحاجه اللي هي على سويفون او اولا نخدم باي دونك نديرو هنايا او حسن باش المهم من بعد نشوفوا على حساب ا ام. الا كانت ا ام اكسبيريميا في لا باز يو في دبليو الافضل نكتب اي او زعما. دونك ديجا حسبت ا ام قلنا هي ار في دونك البرودوي فيكتوريال راه ساهل. دونك كتجيني هي ار فوا الفا بوان فوا او فيكتوريال في. وهادو كينتميو لنفس الباز البرودوي الفيكتوري ديالو كيكون ساهل نورمالمون. شنو هي ار فيكتوريال في؟ باغ ديفينيسيون ديال دبليو اصلا هو قال لي قال لي بان يو فيكتوريال في هي دبليو. نورمالمون خصني نكون كنعرف نحسبها واخا ما يقولها ليش. سي بون دونك ار يو في هي دبليو. دونك هاد الاخر ماشي شي حاجه معقده. دونك هنايا نسيت ما نرجع لها. علاش اختاريت الفا؟ قلت لكم الفا بوان سويفون او ماشي سويفون ناقص او. دونك هذا الضرب مع لو سونس ديال الفا. هذا لو سونس ديال الفا هو اللي كيحدد لك واش تاخذ اي ولا تاخذ ناقص اي. اوكي هنا شنو كنشوفوا لو سونس ديال الفا في هذا لو سونس هذا ياك في هذا الاتجاه هذا. هذا الاتجاه اللي سولتك واش كتحل شي قرعه ولا كتسدها. بيان سور راه كتحل شي حاجه. الا كنتي كتحلها سافي دير هاد الفيكتور يونيتير اللي كتقلب عليه خص تكون عندك خارجه من هذا البلون. وبما ان اي و يو هما لي فيكتور الوحيدين اللي خارجين من هذا البلون دونك كتكون هي الفا بوين سويفون اي. اوكي الا مشى دار لك هنايا هكا دار لك بان الفا كتفاري في هذا لو سونس هذا راه خصك تكتب لي ناقص الفا بوين سويفون اي اولا يو. اوكي هادشي باش كنقول لكم ركزوا مع لي ديفينيسيون ما تبقاش تاخذها غير يعني تاخذ حاله وحده وتطبقها ديما. اوكي دونك دابا حسبت لي دو تيرم. دونك دابا غادي نرجع لا فيتاس دونطرينمون. دونك لا فيتاس دونطرينمون انتيغال ناقص ال الفا بوان سينوس الفا. دونك دابا في هذه الحاله انا باغي اكسبريمي كلشي في لا باز يو في دبليو. يعني هادكا ما خصهاش تكون عندي. كنرجع للاسقاط ديالها. فين هو الاسقاط ديالها؟ كاشنو قلنا هي اللي عطاتني ناقص كوس زائد سين. ناقص كوس الفا دونك ناقص كوس الفا سيفون اي زائد سينوس الفا سيفون في. دونك عوضت هادكا هادي زائد ار الفا بوان سويفون دبليو. اوكي دونك هنايا غادي نشر غتجيني ناقص ال الفا بوان. خلصنا الناقص من الناقص هي الزائد دونك غتجيني ال الفا بوان سينوس ديال الفا كوسينوس ديال الفا سويفون اي ناقص ال الفا بوان سينوس او كاري ديال الفا سويفون في زائد ار الفا بوان دبليو. سي كلير؟ اوكي دونك نديرو واحد الاستراحه واش مفهوم هادشي. وبيان سور الفا بوان قال لي في التمرين هي دونك قال لي بان الفا ايكال اوميغا تي سافي دير كو الفا بوان هي اوميغا. دونك نعاود نرجع نعوض اوميغا. دونك ال اوميغا سينوس الفا كوسينوس الفا ولي فيكتور ديما كنستفهم يو في دبليو. دونك ناقص ال اوميغا سينوس كاري هنايا ربطو مع الفال الا مشيت كتبت يو بحال في زائد ار اوميغا دبليو. اوكي هاد التمارين هادو واخا كيبان لك الموفمون سامبل المشكل في لي بروجيكسيون خصك تحدي سواء كيعطيك دي بارامتر بزاف سواء كيخلط لك لا فيتاس مع الفيكتور يونيتير بوتي في. دونك انت كتكون غير ضابط الامور ديالك غير باش ما تلفش. كالفا سويفون دبليو ماشي في كالفا بلاتي. هنايا الاسقاط ديالك وي ناقص كوس الفا سويفون في وزائد سينوس الفا سويفون دبليو. ناقص كوس الفا سويفون في
وهنا عندي دبليو مزيان ما فكرتي. دونك هنا غادي تكون هذه سويفون في وهذه تكون سويفون دبليو. اوكي دونك هنايا غادي تجيني زائد ار اوميغا ناقص ال اوميغا سينوس كاري الفا هادشي كامل سويفون دبليو. اوكي وهنايا في بيان سور. اوكي دونك هذه هي لا فيتاس دونترينمون دو ام. هيا كاين دي كيسيون؟ كيتمن كيشحف شي شويه مي زوين. دونك نتوما بيان سور اي فورميل وصلتيها كتكتبها عندك في الوثائق باش كتبقى بلا تبقى ترجع تقلب في الوراقي، حيت البروبليم هذا بيان سور على البروبليم ديال ليكزام على 14 نقطه. دونك كما قلت لكم هذيك المره راه غادي نبقاو ندخلوا في لي بروبليم ديال ليكزام، ديك لي بروبليم ديال جوج ديال الاسئله سالينا معاهم. اوكي دونك دابا قال لي relative d'entraînement، donc حسبناهم les vecteurs accélération relative ou accélération d'entraînement. donc خمسة l'accélération relative ou l'accélération d'entraînement. يلا كنحط la définition. شنو هي l'accélération relative؟ هي bien sûr par définition هي الديريفي ديال la vitesse relative bien sûr في le repère relatif اللي هو R1 في هذه الحالة ديالها. كنعوض لا فيتاس غولاتيف ديجا حسبتيها بيان سور. هنا لا فيتاس غولاتيف اين باز غادي نختار باش نخدم بها. نورمالمون ديجا صوبت انا في لا باز يو في دبليو. دونك الا كانت عندك انت حسبتي ديجا لا فيتاس غولاتيف باغ اكزومبل في لا باز اي جي كا وحسبتي لا فيتاس غولاتيف في لا باز يو في دبليو، دونك شنو هو الافضل تخدم به هنا؟ ايماجيني بانك ديجا حسبتي لا فيتاس غولاتيف حسبتيها في اي جي كا حسبتيها يو في دبليو. علاش؟ حيت تحتاج ديريفي بارابور ار 1. دونك يو في دبليو كيكونوا فيكس دون ار 1 دونك الديريفي ديالهم تكون نول. دونك من الافضل الا كانت عندي لا فيتاس غولاتيف اكسبريم في الابسولو نحولها للغولاتيف عندي لا ديريفي. اوكي دونك لا فيتاس غولاتيف شحال قلنا هي ار بوين في. دونك هي ار بوين في ياك هذه هي لا فيتاس غولاتيف ار بوين. دونك كتولي هي ار 2 بوين تو سامبلومون. دونك هنا قلنا هي ار بوين سيفون في تولي هي ار 2 بوين سيفون في تو سامبلومون. اوكي دونك هذه هي l'accélération relative plutôt puis la vitesse relative. bien sûr هنا بقى تكتبوا R1. ندوز دابا l'accélération d'entraînement هي اللي كتكون مريضه شي شويه. غنديرو هي الديريفي ديال لا فيتاس دونترينمون ياك. دونك شنو غادي تجيني هي الديريفي ديال لا فيتاس دونترينمون بارابور او طون. تري بيان دونك راكم فايقين. دونك لا l'accélération d'entraînement عمرك تكتبها هي الديريفي ديال لا فيتاس دونترينمون. اوكي تكونوا ديمونطريتيو في الكور بان لا فيتاس دونترينمون راه ماشي هي الديريفي ديال لاكسيليراسيون دونترينمون. اوكي دونك هاد لا فورمول ا ايفيتي. دونك لاكسيليراسيون دونترينمون ما عندكمش هروب خصكم دير ليكسبرسيون ديال كامله. دير هذاك خصك تحفظها ما عندكش البديل. يلا نبداو غير بشويه. قلنا هي لاكسيليراسيون ابسولو ديال ام زائد. دونك كتشوف غير في لا فيتاس دونترينمون. في لا فيتاس دونترينمون شنو عندي لا فيتاس ابسولو دو ا. دونك كتولي في لاكسيليراسيون تولي هي لاكسيليراسيون ابسولو دو ا. وهذا لو تيرم خصك ديريفيه تجيك واحد اوميغا بوين. دونك نورمال غاديش ديريفي. اوكي دونك عقلوا على هذا لو تيرم هذا خلاص باين. دونك الفيتاس ابسولو دو ا تولي هي لاكسيليراسيون ابسولو دو ا زائد اوميغا بوين فيكتوريال ا ام ماشي او ام ا ام. ا هو الاوريجين ديال لا ريفيرونسيال ابسولو غولاتيف زائد اوميغا. هنا عندك واحد دوبل برودوي فيكتوريال اوميغا فيكتوريال ا ام. هذا ما كتعاودش تحسبو حيت ديجا حسبتيه في لا فيتاس دونترينمون هي كتعوض تما. اوكي وهنا خصك تحسب خلاص لاكسيليراسيون كتكون سهله. لاكسيليراسيون ابسولو دو ا هي تو سامبلومون ديريفي ديال لا فيتاس ابسولو دو ا. انت ديجا حسبتي لا فيتاس ابسولو دير الديريفي بيان سور في لو روبير ابسولو حيت فيتاس ابسولو. دونك هي الديريفي بارابور او طون ديال لا فيتاس ابسولو دو ا. فين هي لا فيتاس ابسولو دو ا؟ ها هي لا فيتاس ابسولو دو ا. هي غنخدم بهاد ليكسبرسيون حتى هنايا. علاش؟ حيت هادي اكسبريميه دون ار. دونك الديريفي ديالها دون ار كما ما نحتاجش ندير الديريفي.
والفا بوان كنعرفها الي كونستونت. اوكي دونك هاد الفا بوان راه هي اوميغا، قلنا هي ناقص ال اوميغا سينوس الفا سيفون كا. دونك هذيك الساعه غادي نديريفي غير ناقص ال اوميغا سينوس، دونك غير سينوس اللي غادي نديريفي. اوكي دونك ناقص ال اوميغا سينوس الفا سيفون كا ناقص ال اوميغا تخرج من الديريفي والكا تخرج من الديريفي، تبقى لي الديريفي ديال السينوس. شنو هو الديريفي ديال السينوس؟ شكون اللي يقول لي شنو هو الديريفي ديال السينوس؟ الديريفي ديال الكوس هو ناقص. انا بعدا بغيت نقول لكم غير ما تنساوليش ديك الفا بوان، ما تساوليش الفا بوان، راه تخرج لك واحد الفا بوان فوا الكوسينوس، دونك تجيك واحد اوميغا او كاري هنايا، ما تبقاش تساولي ديك الفا. اوكي داكور. دونك حنا سالينا مع لاكسيليراسيون، قلنا هاد اوميغا هاد لو دوزيام تيرم، دونك هذا خلاص غالبا ما كيكون زيرو، ديما تقريبا كيكون زيرو. علاش؟ حيت بان اوميغا شحال كتساوي اوميغا؟ قلنا هي الفا بوان سويفون يو، هذه كونستونت وهذه كونستونت، ça veut dire que اوميغا elle est constante, ça veut dire que اوميغا بوان تيغال à زيرو. بيان سور كما قلت لكم غادي تسولني هاد اوميغا بوان هذا راه سي ان فيكتور، يعني il dépend de référentiel، يعني باش كنقول ديريفي خصني نقول ان ريفيرونسيال. دونك بالنسبه لاوميغا هذه كتسمى كازي فيكتور، دونك سوا ديريفيتيها في ار سوا ديريفيتيها في ار بريم تعطيك زيرو. ياك عرفتوا علاش؟ حيت درتي الديريفي ديال اوميغا بارابور ا دي تي دون ار تجيك هي اوميغا فوا الديريفي ديال يو دون ار، وبما ان يو هي اي شنو تجيني هي الديريفي ديال اي دون ار، وهذه تيكال زيرو دون ار. ولا درتيه في ار 1 حتى هي نفس القضيه، الا درتي في ار 1 تجيك هي الديريفي ديال يو في ار 1 و يو كتنتمي ل ار 1، دونك هادشي كيساوي زيرو. دونك علاه كيكتبوا هما غير اوميغا بوان، كيديروا غير بوان هنا، ما كيحدوش ان ريفيرونسيال حيت الي نول في لي دو ريفيرونسيال. داكور اوكي. هذا قلت لكم دابا اوميغا فيكتوريال اوميغا فيكتوريال ا ان. قلت لكم هذا لو تيرم حسبتو ديجا، حسبتو هذا ديجا حسبتيه. شنو هو اوميغا فيكتوريال ا ام؟ حسبتيه قلنا في لاكسيليراسيون. اوميغا فيكتوريال ا ام هو ار الفا بوان، يعني ار اوميغا دبليو، ار اوميغا دبليو كنكتبها هنايا ار اوميغا دبليو، و اوميغا قلنا هي اوميغا يو. سي بون عاودتها. دونك غادي نجمع هذاك الشيء اللي كونستونت، دونك ار اوميغا او كاري تبقى لي يو فيكتوريال في. هنا عندك باش تكتب لي في فيكتوريال يو، كنبدا بهذا هو الاول حيت البرودوي فيكتوريال مالو الي اونتي سيميتريك، الا قلبتي الاخر كتزيد الموان، ماشي بحال البرودوي سكالار. استاذ ماشي دبليو، فين دبليو؟ في ام ار اوميغا دبليو في ام ار اوميغا دبليو، وي هذه دبليو ار اوميغا دبليو. دونك هنايا كيخلطوا شويه حيت عطاك اوميغا كتشبه دبليو الرمز ديالها دبليو مع الفيكتور اللي هي دبليو، وعطاك لا فيتاس اللي هي في مع الفيكتور انتر اللي هي في. دونك هنا خصك تهضري غير مع باش ما تلفش وصافي. وشنو هي يو فيكتوريال في؟ شنو قلنا؟ عندي يو و في و دبليو، هذا يفون اون باس، كتجي لهنا كتكمل يو في دبليو، يعني يو فيكتوريال في كتعطيني دبليو و في فيكتوريال دبليو كتعطيني يو، وانا هنا عندي يو فيكتوريال دبليو. هذه شنو غادي تكون؟ دونك هنا عندي العكس، يو فيكتوريال دبليو غادي تكون واحد موان في، دونك هذه راه موان ار اوميغا او كاري فوا في. اوكي دونك فاش كتمشي في هذا لو سونس هذا عندك البلوس، وإلا بانت لك شي حاجه مقلوبه كتزيد موان وصافي. علاش؟ كار دونك كار بان كنعرف بان هذه دونك في فيكتوريال يو كار دبليو فيكتوريال يو ايت ايكال ا في، وهنا ما عنديش انا دبليو فيكتوريال، عندي يو فيكتوريال دبليو، دونك غتكون هي ناقص في. اوكي نحطو التمارين. دونك اوكي دونك دابا غادي نجمع لو تيرم الاول مع الثاني باش نحسب لاكسيليراسيون دونترينمون. دونك لاكسيليراسيون دونترينمون est égale à ناقص ال، بيان سور خصها تكون اكسبريمي دون يو في دبليو، الا كانت عندي شي كا غادي نحيدها. دونك ناقص ال اوميغا او كاري كوسينوس الفا، هذيك كا غادي نعوضها. شنو قلنا هاد كا؟ هاد كا اللي عندي هنايا
K كتساوي ناقص كوس الفا suivant V je pense ناقص كوس الفا suivant V زائد سينوس الفا suivant W V و W V و W ناقص كوس الفا suivant V زائد سين الفا suivant W هذه هي K. هذا لو تيرم هذا تسنيت منه دونك مازال غادي ناخذ زائد او ناقص ار اوميغا او كاري سويفون في. هنا كنلاحظ عندي في وهنا عندي في غادي نحاول نعمل بها ناقص ال اوميغا او كاري مع الناقص تجيني كوس كاري الفا سويفون في ناقص ار اوميغا او كاري هادشي كامل سويفون في ناقص ال اوميغا او كاري كوس الفا سينوس الفا سويفون دبليو. دونك هذه هي لاكسيليراسيون دونترينمون. دونك حاولوا تعاودوا معايا هادشي. L'accélération d'entraînement est L oméga au carré cos carré, ناقص R oméga au carré, suivant V, ناقص L oméga carré. Ok, donc je suis ouais. Coriolis d'abord. Donc شنو هو التعريف؟ عطيني التعريف عاد ندوزو للحساب. دونك هادو غادي نحتاجوهم غادي نحطهم قدامي. واللي بغا ياكتيفي الميكرو ياكتيفي. Donc de l'accélération. وهادي اوكي نساعدنا هي دو اوميغا فيكتوريال لا فيتيس relative. Donc par définition هي جوج اوميغا دو R1 par rapport à R. اوكي فيكتوريال لا فيتيس relative. هنا ما نعرف كاين دي بروف ممكن كيبغي يتيستيك. دونك هنا عندك الا مشى عطاك في التمرين باغ اكزومبل دبليو دو ار بارابور ار 1 ماشي دبليو دو ار 1 بارابور ار. اوكي هذه شنو العلاقه ما بين هذه وما بين هذه لا كروندور هذه عطيتك انا هنايا؟ شنو العلاقه اللي بيناتهم؟ وي هذه راه نورمالمون هي ناقص اوميغا ديال ار 1 الا قلبتي الريفيرونسيال كتزيد واحد الناقص. اوكي دونك هادو نورمالمون كيديروهاش مي او كاو الا عطاك هو اوميغا دو ار بارابور ار 1 راه خصك تزيد ليه هنا واحد الموان حيت لا ديفينيسيون فيها لو روبير ريلاتيف بارابور او روبير ابسولو. اوكي او كاو هذه هي حالات خاصه الله اعلم. دونك هي جوج الفا بوان قلنا هي اوميغا اي دونك هذه هي اوميغا فيكتوريال لا فيتاس ريلاتيف ديجا حسبنا لا فيتاس قلنا هي ار بوان يو ياك لا فيتاس ريلاتيف هي ار بوان في ار بوان في. دونك غادي نجمع لي كونستانت بوحديتهم ولي فونكسيون دونك دو اوميغا ار بوان غتبقى لي يو فيكتوريال في اللي هي دبليو دونك كتجيني هي جوج ار بوان اوميغا دبليو. اوكي دونك لاكسيليراسيون كوريوس كتكون سهله اون جينيرال. كاين دي كيسيون في هاد لابارتي؟ C'est bon entre le dynamique, mais alors qu'elle est l'absolu, d'entraînement, la vitesse à 1, exprimée dans la base UV. Ok, donc هنا إلا مشى نشوف شي يطلبها مني من بعد ما طلبش مني الابسولي. دونك إلا مشى قال لي نورمالمون خصو مور هاد ليكزيرسيس خصو يقول لك احسب لي الابسولي. اوكي دونك غادي نسميوها 6 5 بريم كالكولي لاكسيليراسيون ابسولي ولا فيتاس ابسولي. دونك شنو غادي تستعمل هنا؟ ماشي تمشي تطبق لا ديفينيسيون كنستعمل لا لوا دو كومبوزيسيون دي فيتاس. لا فيتاس ابسولي هي لا فيتاس ريلاتيف ديجا حسبتيها بلس لا فيتاس دونترينمون ديجا حسبتيها. والاكسيليراسيون ابسولي هي كنستعمل لا لوا دو كومبوزيسيون دي زاكسيليراسيون هي لاكسيليراسيون ريلاتيف ديجا حسبتيها انترينمون ديجا حسبتيها كوريولوس ديجا حسبتيها. سي بون. اوكي دونك سا دابا ندوزو للديناميك اكسبريمي. كيبان لكم شويه لا كيسيون دايا. Donc, exprimer, on applique le blati ça exprimer dans la base le poids M et les forces d'inertie. Donc, je n'ai le poids. Donc, on a un comme réfléchir, on a un petit chouïa.
اوكي يلا دونك ها هو البوان ماتيريال ام ديالي. لو بوا قلنا كيكون هابط لتحت، يعني الفا هي هذه تولي هي هذه. يلا دير لي الاسقاطات. دونك بيان سور غنخدم في يو في. دونك هنا عندي في هي هذه، اولا كنجي لهنا كنرسمو بوحديتو باش ما كندورش. دونك عندي لو بوا هو هذا، عندي في هي هذه هي في، وما بين لو بوا وما بين في هي الزاويه الفا ديالي ياك، حيت عندي جوج مستقيمات متوازيين ومستقيم كيقطعهم. دونك هاد الفا تكون هي هذه. اوكي دونك شنو هي الفيكتور الثاني؟ هي دبليو. دبليو قلنا عموديه على. دونك هاد لو بوا خصني نديرو الاسقاط على في وعلى دبليو. يلا شنو هو لو بوا؟ غادي يكون بيان سور درتو اسقاط على في، يعطيك هاد المسافه هذه اللي هي كوسينوس سويفون في. دونك هو بي بيان سور هو الموديل كوسينوس ديال الفا سويفون في، وبيان سور درتو اسقاط على دبليو تجيك ناقص سينوس الفا سويفون دبليو، وبيان سور بي هي ام جي. اوكي دونك تجيك هي ام جي كوسينوس الفا سويفون اي سويفون في ناقص ام جي سينوس الفا سويفون دبليو. ولا شنو كيبان لي هنا لو بوا الي سويفون العكس ديال كا، اولا كتكتب بان بي كتساوي ناقص ام جي سويفون كا، وكتعوض عاوتاني كا بلي بروجيكسيون ديالهم باش ما بغيتي. سي بون. دونك انا نحط لي دوز اكسبريسيون، الا احتاجيت الاولى غنخدم بالاولى، احتاجيت الثانيه غنخدم بالثانيه. حيت هو هنا فرض عليا قال لي اكسبريميها دون لا باز يو في دبليو. دونك خصني نخدم بهاد الاكسبريسيون هادي، يعني هاد كا خصني نديرها البروجيكسيون راه ديجا حسبناها. اوكي داكور. لو بوا لي فورس دينيرسي، خلاص لي فورس دينيرسي ساهلين حيت حسبتي اوميغا دونترينمون غتعوض الضرب في ناقص ام. دونك شنو هي اوميغا دونترينمون؟ ها هي مازال مكتوبه، هذه كوريوليس سميها سي هكا باش بان. اونترينمون هي هادشي نضربو في ناقص ام. اوكي دونك ناقص ام نديرو لو كوبي كولي ديسان. اوكي نحطو قدامنا. اوكي دونك هادشي نضربو في ناقص ام تو سامبلومون. اف اي انترينمون est égal à ناقص ام في هادشي، وهادشي ضربتيه في ناقص ام تجيك زائد ام في هادشي. اوكي بالنسبه لا فورس دينيرسي ديال كوريوليس هي عاوتاني ناقص ام، ولا فورس ديال كوريوليس هي اخر حاجه حسبت هي ناقص ام جوج ار بوان اوميغا دبليو. جوج ام ار بوان اوميغا والفيكتور دبليو ياك ناقص جوج ام ار بوان اوميغا. اوكي دونك هادشي هو هذاك. غندوز دابا للسبعه. On applique le principe fondamental de la dynamique. Ok, donc le principe fondamental, ما كاين حتى شي مشكل. فينا اول حاجه فاش يقول لي ابليكي كنشوف ان روبير دو لو روبير ار1. دونك هنا غادي تزاد لي فورس. اوكي دونك ار1 دون ار1 كنعرف بان ار1 الي نون غاليا. شكون كيقول لي علاش ار1 الي نون غاليا؟ اصلا بما ان قال لي يحسب لي فورس دينيرسي صافي راه نون غاليا. مي واش كاينه شي اون اوتر ريزون علاش نون غاليا؟ حيت كاينه روتاسيون تري بيان. اوكي دونك الا قال لك علاش الاخر غاليا تقول له حيت عندي فيكتور روتاسيون هي ديك اوميغا. دونك دون ار1 لو برانسيب فوندامونتال كيتكتب على الشكل هو ام اوميغا ريلاتيف دو ام، حيت خدام في ار1 دونك لاكسيلاسيون ريلاتيف كتساوي لا سوم ديال لي فورس ريال. هنا شحال عندي من فورس؟ شكون يمكن يقول لي شحال عندي من فورس هنايا؟ عندي بي زائد لا فورس دينيرسي دونترينمون زائد لا فورس دينيرسي دو كوريوليس. واش باقي شي حاجه واحده اخرى ولا برك؟ زائد لا رياكسيون ما ننساش. علاش عندي هنا لا رياكسيون؟ حيت عندي بيان سور لو فروتمون، عندي ماشي فروتمون عندي كونتاكت، عندي ام راه اون كونتاكت مع واحد حديده، يعني راه عندي واحد لا سيرفاس دو كونتاكت ولا واحد تغوات دو كونتاكت ولا المهم عندك كونتاكت. اوكي دونك زائد عندك ار. Détermine l'équation de la base, la réaction R
هنا جو بونس راه قالوا سون فروتمون كيلكو بار ولا لا سون فروتمون دونك عطاني هنا سون فروتمون اوكي دونك عاد نرجع اوكي وي قالوها هي كاينه هنا ما مشاش قبيلات دونك هذه انفورماسيون خصكم تكتبوها وج بونس جميع لي بروبليم اللي نبقى نعطيكم يكون فيهم سون فروتمون الا زدنا لي فروتمون غادي حيت عندي هنايا ان كونتاكت ام راه كتحرك على واحد الحاجه اللي هي هذه الحديده هذه اللي هي لا تيج راه ماشي ام في الهواء ماشي روسور هذا روسور هي اللي ما كتكونش عندي حيت ما عنديش كونتاكت اوكي مي هنايا راه ام راه كتحرك على واحد الحاجه وهذيك الحاجه هي لا تيج هذه ولا الحديده هذه دونك عندك كونتاكت دونك عندك رياكسيون اوكي دونك بما ان عندي هنايا سون فروتمون اول حاجه بلاتي غنكتبوا لا رياكسيون ار الا قلت لك عطاني ليكسبرسيون ديالها غنختار لا باز كتختار شي باز مثلا يو في دبليو دونك لا رياكسيون تكون كتكتب على هذا الشكل في هذه لا باز هي ار عندها اون كومبوزون سويفون يو اون كومبوزون سويفون في اون كومبوزون سويفون دبليو اوكي هنا بما ان قال لي الي سون فروتمون سون فروتمون ça veut dire quoi ça veut dire que R عموديه على المنحى ديال الموفمون هنا الموفمون دو ام الي سويفون كي لاكس هاد ام راه كتحرك سويفون هاد لاكس هذا يعني هذه هي لا فيتاس دو ام او لا فيتاس غولاتيف لا فيتاس غولاتيف راه اصلا راه بينا بان لا فيتاس غولاتيف الي سويفون كيل فيكتور يونيتير نرجعوا لهنا ها هي مكتوبه هنايا ولا نرجعوا لهنا ها هي لا فيتاس غولاتيف الي سويفون في دونك ار غادي تكون عموديه على هاد في هذه اوكي لا عموديه على في سافو دير بار سويفون دبليو عموديه على في دونك هذا هو الغلط اللي كيوقعوا فيه دونك الا كانت ار عموديه على دبليو سافو دير كوا سافو دير كو ار سكالير دبليو ايكال 0 هذه معناتها عموديه ولا شديت ليكسبرسيون الا شديت هذه ليكسبرسيون درت لا سكالير دبليو شنو تجيني بان ار دبليو ايكال ار في هذه راه في عموديه على في كما ياك في هنا دونك ار ça veut dire il est je dis cette expression ضربتيها في في شنو غادي تجي كتجيك ار في ايكال 0 ياك هادشي درتي البرودوي سكالير مع في شنو تجيك يو سكالير في هي 0 دونك هذا لو تيرم ما كاينش في سكالير في هي 1 دونك كتبقى لك ار في وهنا عاوتاني تجيك دبليو في سكالير في ايكال 0 دونك هذا لو تيرم هذا ما كاينش دونك شنو تخرج من هاد ليكواسيون هادي تخرج لك بان لا كومبوزون سويفون في ايكال 0 تو سامبلومون مفهوم هادي لا كومبوز وي دونك ار انا نعاود نكتبها دابا دونك ار كتساوي ار يو سويفون يو زائد ار دبليو سويفون دبليو هذه هي لا كونسيكونس ديال سون فروتمون داكور ودابا غنرجع نعوض هنايا في ليكواسيون برينسيپ فوندامونتال يلا غنعوض كل حاجه بقيمتها وانا خصني نحضر باش ما ندير حتى شي تاع دونك قلنا ام فوا لاكسيليراسيون غولاتيف لاكسيليراسيون غولاتيف هي هذه هي ناقص فين هي لاكسيليراسيون غولاتيف هي هذه هي ار دو بوين في دونك مزيانه ار دو بوين في سهله دونك ام فوا ار دو بوين في كتساوي بي بي قلنا شحال كتساوي بي هي ناقص ام جي فوا كا دونك نكتبوها هكاك احسن ومن بعد عاد ندير الاسقاط نحضي مع الاسقاط وصافي دونك ناقص ام جي فوا كا غير باش نسهل عليا الحساب وصافي بلس لا فورس دينيرسي دونطرينمون راه مازال مكتوبه تما اللي هي ناقص ام فوا ال اوميغا او كاري كوس كاري الفا ناقص ار اوميغا او كاري سيون في زائد ام ال اوميغا او كاري كوس الفا سينوس الفا suivant W. Donc, on accepte la force d'inertie d'entraînement. Z la force d'inertie de Coriolis liée juge MR point W suivant W. OK? Donc, maintenant, on va donc, on a chnou bride, on va l'équation. Donc, on va normalement l'équation différentielle qui se vérifie à R point ou R 2 point. او لا ار اللي كتفيريفي ار دونك الا بغيت ليكواسيون ديفيرونسيال اللي فيها ار خص هاد ار دو بوين يبقى لي هاد لو تيرم يبقى لي ولا بغيتي هاد لو تيرم ار دو بوين يبقى لك في لي كالكول خصك هاد ليكواسيون دير الاسقاط على ايش على في حيت كنعرف بان لو برودوي سكالير ديال في مع في هو واحد دونك هذا غادي يبقى لك سي بون
يلا غادي نديرو البروجيكسيون على في اون بروجيتون. راك عرفتو علاش دابا اون بروجيتون سور في. شنو غتبقى ليا؟ غتبقى ليا في سكالير في هنايا تجيك هي واحد، دونك غتبقى لك ام ار دو بوان ناقص ام جي. هنا كاسكالير في كنرجع للاسقاط ديال كا درتي له الاسقاط مع في كنرجع ليكسبرسيون ديال كا هي هذه هي كا هذه هي كا. دونك الا درتي هادشي كامل درتي له برودوي سكالير مع في شنو تجيك في سكالير في هي واحد، دونك يبقى لك واحد الكوسينوس. خلاص هنا دبل في سكالير في راه هي زيرو، دونك ما كايناش لو تيرم. سي بون مفهومه ولا نعاودوها؟ كا غادي ندير لها الاسقاط، دونك تشد هاد كا غادي دير له الاسقاط على دبل في. كنعرفوا شنو هو كا؟ هو الكوس ديال الفا في ناقص سينوس ديال الفا دبل في سكالير في. دونك برودوي سكالير كوس في سكالير في هي كوسينوس ديال الفا، وخلاص هنا دبل في سكالير في هي زيرو، دونك ما نديرهاش تزيد. دونك هادشي كامل كيساوي كوسينوس ديال الفا. اوكي بليس لو تيرم ديال ار. وي ار نسينا ار، نزيدوها هنايا. ار قلنا يو سويفون يو زائد ار دبليو سويفون دبليو. اوكي يلا دونك دبليو دابا عرفتو. دونك هنا قلنا تبقى لي واحد الكوسيون ديال الفا ناقص ام جي كوسيون ديال الفا ولا الزائد بلاتي جو بونس عندي شي زائد ناقص ام جي. اوكي هنا الا درتي اسقاط على في كتجيك ام جي كوسينوس الفا. اوكي انا جات الناقص هذه ناقص ام جي كا. اوكي ياك الا ديت هذه عوضتي خدمنا بهاد ليكواسيون عطيتيني درتي هادشي كامل اسقاط سويفون فاس بقى لك غير هاد لو تيرم هذا ام جي كوسينوس الفا. اوكي دونك كا جو بونس فيها الا خدمنا على هذه هنا عندي واحد الناقص. اوكي صافي سي بون. هي دونك ام جي كوسينوس الفا هذه ياك ناقص ام. شنو هي في سكالير في؟ خلاص واحد، دونك هذا لو تيرم هذا كامل غادي يبقى ليا ال اوميغا او كاري كوس كاري الفا ناقص ار اوميغا او كاري. شنو هي الدبل في سكالير في هنايا؟ تعطيني زيرو. هذا لو تيرم ما كاينش، هذا لو تيرم ما كاينش، هذا ما كاينش حيت برودوي سكالير مع في يمشي زيرو، هذا ما كاينش يمشي للزيرو. دونك غتبقى لي هاد ليكواسيون زوينه. اوكي و بيان سور كتقسم على ام باش تزيد تبان زوينه. دونك هاد ام وهاد ام وهاد ام وتجيك ار دو بوان كتساوي داكشي اللي باقي. اوكي ما زقنا حتى شي حاجه. جي كوس الفا ناقص نسينا واحد كوريوليس مسكينه ما حطيناهاش لا فورس دينيرسي ديال كوريوليس ياك ما حط ها هي كوريوليس قلنا لي سويفون دبل في. اوكي دونك ماشي سويفون في. اوكي دونك كوريوليس ما كايناش. اوكي سي بون داكور هكا جو بونس هادشي هو هذاك. يلا من بعد غادي يقول لي بيان سور حسب لي لي كومبوزون ديال لا رياكسيون. Coriolis exprimé, on applique le principe, déterminer l'équation différentielle, la réaction R. يعني خصني نحدد دابا RW، يعني باش نلقى R خصنا بيان سور نلقى لي كومبوزون ديالها اللي هما RW و RU. دونك توجور كتخرجهم من ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني تشد دابا هاد ليكواسيون الا بغيتي يبقى لك هاد لو تيرم هذا، الا بغيتي هاد لو تيرم يعني علاش خصك دير الاسقاط ديال ليكواسيون. علاش برودوي سكالار على لا نبدا بيو بعدا نبدا بهاد يو، نبدا ندير الاسقاط كلشي على يو سي بون باش يبقى ليا ار يو. ولا بغيت بيان سور ار دبليو غادي نشد ليكواسيون ديفيرونسيال وندير لها اسقاط. اوكي دونك اون بروجيتون عاوتاني اون بروجيتون نبدا ب ار دبليو. دونك نبدا اون بروجيتون لو برانسيب فوندامونتال ديال ديناميك سور دبليو. يلا شنو غادي تبقى لي؟ خلاص هذا زيرو. كا قلنا هاد البوا فيه دبليو ياك لو بوا فيه واحد دبليو ياك هي الدبليو هادي. دونك هنا تجيني ناقص ام جي سينوس الفا ناقص ام جي سينوس الفا. دونك هنا من الافضل نخدموا بلو بوا كامل. دونك قلنا هو ام جي كوسينوس الفا سيفون في ناقص ام جي سينوس الفا سيفون دبليو. حسنا هكا باش تجيني ساهل. دونك كتبقى ليا خلاص هاد لو تيرم هذا ايتيكال زيرو حيت البرودوي سكالير مع دبليو يمشي تمشي في مع دبليو زيرو. برودوي سكالير ايتيكال زيرو حيت بيربونديكولار
كتساوي ناقص ام جي سينوس الفا. هذا لو تيرم هذا غادي يبقى، هذا غادي يتانولا كامل، هذا غادي يبقى زائد ام ال اوميغا او كاري كوس الفا سينوس الفا. ياك شنو هذا عاوتاني كوريوليس غادي يبقى، دونك ناقص جوج ام ار بوان اوميغا، ويبقى لي لو تيرم علاش كنقلب اللي هو ار اوميغا. سي بون. اذا ار اوميغا شحال كتساوي؟ اذا ار اوميغا كتساوي جوج ام ار بوان دبليو ناقص زائد ام جي سينوس الفا، وهنا تجيني ناقص ام حيت كلشي رديتو للطرف الاخر بالمعادله. دونك هذه هي ار اوميغا. سي بون. وإلا بغيت ار او دابا نقلب على ار او، نورمال تكون سهله ار او. دونك غادي نشد عاوتاني لو برانسيپ فوندامونتال ديال الديناميك ونديرو لا بروجيكسيون سويفون او. يلا غنرجعوا لهنا. هذا غادي يتانولا زيرو، هذا زيرو، هذا زيرو، هذا زيرو، هذا زيرو، هذا خلاص يعطيني واحد. ياك او مع سكالير او، دوك يبقى لي هذاك لو تيرم علاش كنقلب. لو تيرم علاش كنقلب هو ار او، دونك ار او غادي تبقى ليا اجيك ار او تيكال زيرو، ياك حيت هو الوحيده اللي فيها سويفون او. اوكي دونك انا بينت بان في هذه الحاله، في هذا التمرين هذا بينت بان ار او تيكال زيرو، يعني ار عندها غير ان سول كومبوزون سويفون ار دو، ماشي جينيرال، ما تاخذهاش كوم جينيرال، شي بعض المرات كتكون نون نول. اوكي يلا سيروا ديروا واحد البوز، دخلنا في ساعه. اوكي دونك نديروا واحد البوز ديال 10 دقائق ونرجعوا مع 22 نرجعوا نكملوا هذا البروبليم. مازال تابعكم واحد البروبليم واحد اخر. اوكي يلا دونك لونجسترومون عندي دي كيسيون وجدهم قبل، دونك سيسبوندر. فكروني في لونجسترومون. نبداو مع 10. وي مع 10 اكزارسيس. فين وصلنا؟ قلنا 8. اوكي دونك دابا غادي ندوز التيورم ديال لينيرجي سينيتيك. Appliquons le théorème d'énergie cinétique par rapport à R1. Ok, donc dans R1, donc on va appliquer l'énergie cinétique dans R1. Ok, retrouver l'équation différentielle. Donc c'est l'équation différentielle, théorème de l'énergie cinétique. Alors, شنو قلنا في التيورم ديال l'énergie cinétique؟ قلنا بأن خصني نحدد لو كا، دونك R1 elle est non galilien. أول حاجة خصني نكتبها له. Ça veut dire que la variation de l'énergie cinétique par rapport au temps, ok, ديال M bien sûr dans R1, donc أنا هذا ما كنقصش بها الديريفي ديال EC في R1، حيت قلنا بأن les fonctions elles sont indépendants du repère، donc هذه غير باش نبين بأن M راني خدمت R1. شنو قلنا كتساوي la puissance ديال les forces، donc عندي la puissance ديال le poids dans R1 bien sûr، donc نكتبها لكم le poids dans R1 زائد la puissance de R dans R1 زائد la puissance de la force d'inertie d'entraînement dans R1. Ok, قلت لكم بأن la puissance donc normalement de la force ديال Coriolis علاش est égal à 0 حيت شنو هو التعريف ديال la puissance؟ la puissance ديال واحد la force هي ديك la force fois la vitesse. C'est bon؟ وشنو هي لا فورس ديال كوريوليس؟ قلنا هي جوج اوميغا فيكتوريال في. هنا بيان سور لا فيتاس غولاتيف حيت خدام في ار 1، دونك كتجيني جوج اوميغا فيكتوريال في ار لا فيتاس غولاتيف سكالير لا فيتاس غولاتيف، وكنعرف بان هذا لو برودوي تاع لي تيغال نول تيغال 0 100%. علاش؟ حيت عندك واحد الفيكتور، هذا راه كيتسمى لو برودوي ميكس، عقلتوا على البرودوي ميكس، دونك هي جوج فوا لو برودوي ميكس ديال اوميغا مع في ار مع في ار. اوكي وفاش يكون عندك في البرودوي ميكس جوج ديال لي فيكتور اللي معاودين، دونك بلا ما تكمل الحساب راه هي تيغال 0، سينو حسبها وبينا بان تيغال 0. سي بون فهم هادي؟ ولا راه باينه. شنو معنات اوميغا فيكتوريال في ار؟ هاد المتجه هادي كي دايره بارابور الفي ار، نسميها انا مثلا ا غران ا. هاد المتجه كي خصها تكون بما ان هي البرودوي فيكتوري ديال اوميغا مع في ار، سافي دير بان هاد ا راه عمودي على في ار و ا عمودي على اوميغا،
بما ان ا عموديه على في ار درتي لا برودوي سكالير مع في ار تعطيك زيرو زيرو سكالير هنا داكور فهم هادي دونك عليها بان ما كنكتبوش لا بويسونس ديال لا فورس دينيرسي ديال كوريوليس حيت لي توجور ايتيغال ا زيرو توجور يلا دابا خصني نحسب كل حاجه بوحديتها دونك لا بويسونس ديال بي لا بويسونس ديال لو بوا هو tout simplement le poids fois produit scalaire مع la vitesse relative de m. اوكي حيت خدام في R1. وشنو هو لو بوا؟ قلنا هو ناقص ام جي سيفون كا ياك قلنا لو بوا هو ناقص ام جي اولا نخدموا بلا فورمول اللي فيها يو في قلنا ام جي كوسينوس الفا سيفون في دونك ام جي كوسينوس الفا suivant V ناقص mg sinus alpha suivant W ياك غادي ندير لها برودوي سكالير مع VR VR شنو هي R بوان suivant V ياك نرجعو نفيريفيو شنو هي لا فيتاس غولاتيف هي R بوان suivant V اوكي دونك غادي يجيني برودوي سكالير ديال في مع في هي واحد دونك غتبقى ليا ام جي كوسينوس ديال الفا فوا ار بوان خلاص برودوي سكالير ديال هادي مع هادي تيكال زيرو بلا ما نكتبها غندوز دابا لا بويسونس ديال ار هادي تكون تيكال زيرو حيت كنعرفوا بهادي توجور لا رياكسيون نو ترافاي با سا فيدير لا بويسونس ديالها تيكال زيرو اوكي اولا نبينوها دونك هي ار سكالير في لا فيتاس غولاتيف de m. Bien sûr, كون كنتخدم في r غادي ندير هنايا لا فيتاس ابسولي بما انني خدام في r1 كندير لا فيتاس غولاتيف اونتر بارونتيز r قلنا r مالها r عندها جوج ديال لي كومبوزون بلا ما نديفلوبيهم قلنا هي ار دبليو بلس ار يو دونك غنعرف بان ار دبليو بي حتى هي تيكرا زيرو ولا ار يو قلنا هي تيكرا زيرو دونك سوا تكتبها سوا ما تكتبهاش ماشي مشكل وشنو هي لا فيتاس غولاتيف قلنا هي ار بوين سويفون في Donc, W scalaire V est 0 ou U scalaire V est 0. Donc, la réaction ne travaille pas. Toujours valable, la réaction ne travaille pas. Ça veut dire que le travail est égal à 0, et que le travail est égal à 0, ça veut dire que la puissance est égale à 0. La puissance, c'est le travail. Le travail est le temps. OK? La réaction ne travaille pas. Il y a la puissance de l'IE, de la force d'inertie, d'entraînement par rapport à R1. Donc, il y a la force d'inertie d'entraînement scalaire la vitesse relative. Donc, on a la scalaire R point, on va faire R point V. R point V, c'est la force d'inertie d'entraînement. هادشي كامل غادي نضربو في R point V. يعني هاد لو تيرم هذا غادي يمشي للزيرو وهادشي كامل غادي نضربو في R point. هادشي كامل غادي نضربو في R point. اوكي؟ دونك غتجيني هي ناقص M R point ناقص M R point شنو قلنا l'expression ناقص فين هي حتى قدامي حيت انا كنسى نروح لكابتشر ليكرون حتى قدامي اوكي ناقص ام فوا ار بوان ناقص ام ال اوميغا او كاري دونك هنا عندي ال اوميغا او كاري كوسينوس الفا او كاري ناقص ار اوميغا او كاري سيفون في قلنا لو تيرم الثاني غادي يتانولا حيت لي سيفون دبليو هذا هو لو تيرم اللي غادي يبقى لي داكور اوكي دونك شنو كتقول لي التيوريم دابا خصني نحسب الديريفي ديال الانرجي سينيتيك دابا راني نحسب غير هاد لابارتي من ليكواسيون نحسب غير هاد لابارتي دابا خصني نحسب الانرجي سينيتيك شنو هي الانرجي سينيتيك كنعرفها بيان سور دو ام دون ار 1 اوكي بلاتي تنحسب على الانرجي سينيتيك قلنا هي 1 دومي فوا لا فيتاس غولاتيف او كاري خلاص لا فيتاس هذا الموديل ديال لا فيتاس غولاتيف اللي هو ار بوين دونك كتجيني هي 1 دومي ام ار بوين او كاري
اوكي حيت كنعرفوا بان لا فيتاس غولاتيف الموديل ديالها هو ار بوان. ونحسبوا الديريفي ديالو، نحسبوا الديريفي ديال الانرجي سينيتيك بارابور او طون بيان سور. دونك شنو غادي تجينا هي 1 دومي ام. شنو هو الديريفي؟ هاد ار بوان اعتبرها هي اف، سميها واحد لا فونكسيون اف. دونك شنو هو الديريفي ديال اف او كاري؟ هو جوج اف فوا اف بريم. وإلا عوضتي اف ار بوان تجيك هي جوج ار بوان فوا ار بوان بوان، يعني جوج ار بوان ار دو بوان. ما تساويش هاد لا فورمولا هادي راه هي جوج ار بوان فوا ار دو بوان. غتمشي لك هادي مع هادي تبقى لك هي ام ار بوان ار دو بوان. ودابا عاد ندير نعوض الديريفي هادي ونعوض لي بويسونس بقيمتهم. يلا شنو غادي تجيني ام فوا ار بوان فوا ار دو بوان شحال كتساوي؟ كتساوي ناقص ام ار بوان، يعني نبدا بهذا لو تيرم هذا، ال اوميغا او كاري كوس كاري الفا زائد ام ار بوان ار اوميغا او كاري. ياك غير نشرط هنا غير نشرط، زائد هذا لو تيرم هذا زائد ام جي كوس الفا ار بوان. صافي هادشي اللي عندي. دونك هاد ار بوان كاين هنا كاين هنا كاين هنا كاين هنا، اللي نون نول بامكانه يختزلوا، الا كان نول سينو مشكله. ام عندي هنا عندي هنايا عندي هنايا عندي هنايا مشى. دونك شنو تبقى لي ار دو بوان كتساوي ناقص ال اوميغا او كاري كوس كاري الفا زائد ار اوميغا او كاري زائد جي كوسينوس الفا. واش هادشي اللي لقينا قبيلات هنايا؟ هنا فين كيبدا القلب كيضرب باش كترجع تشوف واش هادشي اللي عندك هنايا هو اللي تحتي فيه قبيلات. عندي ار دو بوان كتساوي جي كوس الفا، ار دو بوان كتساوي جي كوسينوس الفا، ها هو اللي تم جي كوسينوس الفا. داكوغ، ناقص ال اوميغا او كاري كوس كاري، ناقص ال اوميغا او كاري كوس كاري خصها تكون عندي هنا ناقص ال اوميغا او كاري كوس كاري. هاد الترم الثاني كاين. دابا خصني ار اوميغا او كاري واش كاينه؟ بيان سور غادي تكون كاينه. الناقص مع الناقص عطاني الزائد و ار اوميغا او كاري. سي بون. دونك كتعرف بان داك الشيء اللي درتي الفوق راه هو هذاك. وكاين مفهوم التيورم ديال الانرجي سينيتيك. الانرجي سينيتيك شويه سهله، ما فيهاش بزاف ديال لي برودوي فيكتوريال وسكالير. خصك تعرف تحسب لي بويسونس، وبويسونس فيها غير البرودوي سكالير كنعرفو نديرو. البرودوي سكالير ما كاين ما سمي. كنخلي لكم شويه هادشي بروبر. سي بون. بيان سور غادي يقول لي عاوزين نطبق لي التيوريم ديال الانرجي سينيتيك باش نزيدو نفيريفيو واش هادشي اللي درت واش هو هذاك. يلا on appelle donc on a retrouvé exprimé dans la base le vecteur moment cinétique. Donc غادي نحاول نطبق التيوريم دابا ديال المومون سينيتيك. دونك اول حاجه غادي نحسب المومون سينيتيك اللي هو السيغما بيان سور دي بوين ام في لو بوين ا. دونك هادشي خصنا نعرف نكتبو بارابور ا ار. يلا شنو هو التعريف ديال المومون سينيتيك؟ قلنا هو ام فوا لا فيتاس دو ام بارابور ا ار. ار 1 بيان سور ار قال لي في ار. يلا دونك غادي نحسب هي ام. دابا هنا غادي نحتاج هذه راه هي لا فيتاس ابسولي، ولا فيتاس ابسولي شنو قلنا؟ انا ما حسبتش لا فيتاس ابسولي، قلنا غادي نكتب هي لا فيتاس غولاتيف زائد لا فيتاس دونترينمون، ياك بلا ما نعاود نديروها. اوكي خلاص هذه نورمالمون باينه. غادي تعوضوا كل حاجه بقيمتها. بلاتي اش كنقول انا؟ هذا راه الكونتيتي دو موفمون. حتى واحد المره اللي ما قال لي اش كدير. هذا راه السيغما. شنو قلنا السيغما؟ هي ا ام، هي من ا حتى لام فيكتوريال ام في. بيان سور هنا ام في دو ام دون ار حيت خدام في ار، وهذا تكون هي لا فيتاس ابسولي. دونك خصني دابا نحسب هاد لا كونتيتي هادي. دونك ا ام ديجا حسبتناها. شنو قلنا على ا ام؟ ا ام قلنا هي ار فوا في. دونك ار فوا في فيكتوريال ام. وشنو هي لا فيتاس؟ هذه راه هي لا فيتاس ابسولي اللي هي لا فيتاس غولاتيف ديجا حسبتها. لا فيتاس غولاتيف قلنا هي ار بوين سويفون يو، ما تنساوهاش. ولا فيتاس دونترينمون زائد هذاك الشيء اللي غادي يشيط لي من لا فيتاس دونترينمون. دونك راه حسبناه الفوق. قلنا هو ال اوميغا سينوس الفا كوسينوس الفا سويفون في ال اوميغا من هو لاكسيليراسيون لا فيتاس دونترينمون. طلع الفوق. هي لا فيتاس دونترينمون هي هادشي. دونك عندي ال اوميغا سين كوس سويفون في ار اوميغا ناقص ال اوميغا سينوس او كاري سويفون دبليو. داكوغ.
دونك ار بوان زائد ام ال اوميغا قلنا هنا السينوس في الكوسينوس ديال الفا سويفون في زائد خلاص هاد ار بوان حتى هي راه سويفون في دونك هنا غادي نعمل بفي وتبقى لي هنايا زائد ار اوميغا ناقص ال اوميغا شحال قلنا ال اوميغا سينوس او كاري هذه اللي فيها سينوس او كاري ديال الفا سويفون دبليو. دونك خصني نحسب هذا البرودوي فيكتوريال. دونك هنا خلاص عندي هذه برودوي فيكتوريال مع في راه يعطيك زيرو. دونك كتبقى لي هذا البرودوي فيكتوريال مع هذا الفيكتور هذا. اوكي يعني غير هذا لو تيرم هذا اللي غادي يبقى لي مع هذا. دونك ار ها هو كتبتو هذاك الشيء اللي ليه ناقص ال اوميغا سينوس او كار هنا كتبتو وتبقى لي في فيكتوريال دبليو. وشنو هي في فيكتوريال دبليو؟ هي اي كتبوها نيشان ياك سي بون. دونك نشر هذيك ار او كاري اوميغا ناقص ال اوميغا ار سينوس او كاري ديال الفا سيفون. دونك انت حسبتي دابا السيغما ا شنو غادي نحتاج؟ غادي نحتاج دابا الديريفي ديالها حيت التيوريم فيها الديريفي ديال سيغما. دونك نتوما غادي نخليكم تحسبوا هادشي. الديريفي ديال سيغما دون ار بيان سور ايت ايكال ا كوا؟ شنو قلنا في التيوريم ديال المومونتيزيك؟ يلا قلنا ايت ايكال لا سوم دي مومون في لو بوين ا حيت هنا هادشي كامل كنديرو في ا في هاد لو بوين هادي. لا سوم دي مومون ديال لي فورس في لو بوين ا هنا ار الي غاليليان دونك ما غاديش نزيد لي فورس دينيرتي وما ننساش هذاك لو تيرم الثاني. دونك هذاك لو تيرم الثاني سواء كنزيدو قدام الديريفي ديال سيغما بامكان نزيدو هنايا. دونك هنا الا زدتو هنا غادي تكون هي ام لا فيتاس. فعاد ما نبدا قبيله شنو كنا درنا في الرابيل بدينا بلا فيتاس دو ا ياك كنا درنا في ا فيكتوريال ياك. اوكي دونك هنا غادي ندير في ام وفيكتوريال ونقلب ليكواسيون فيكتوريال لا فيتاس دو ا. اوكي دونك قبيلات في الكل درت لكم بان الديريفي ديال سيغما في واحد لو بوين ا بارابور ا دي تي باغ اكزومبل دون ار او ار غاليليان زائد ام لا فيتاس دو ا او لا فيتاس دو ا فيكتوريال ام فوا لا فيتاس دو ام كتساوي لا سوم دي مومون في لو بوين ا ديال لي فورس. اوكي هذا لو تيرم هذا انا جدو رديتو لهيه وقلبت هاد في ا فيكتوريال في ام ولات هي في ام فيكتوريال في ا. دونك غادي يجيك هنا واحد الناقص اللي درتي في ام هنايا ودرتي في ا هنايا. اوكي وغادي تصدروا لي غادي يولي بالزائد. دونك ردوا معايا البال سي بون. دونك هذا غادي نخلي لكم نتوما تصوبوها تحاولوا تحسبوا لا فيتاس دو ام. اول حاجه كتبدا بهذا لو تيرم هذا. اول حاجه كتبدا بهذا لو تيرم هذا كتشد هاد السيغما هذه كدير لها الديريفي. دونك الديريفي ديالها عندك واحد سينوس او كاري خصني نحضي معاه وعندي هاد ار الي فاريابل. دونك الديريفي ديال ار او كاري شنو هي الديريفي ديال ار او كاري بارابور او طون تجيني هي جوج ار بوان جوج ار فوا ار بوان ياك. دونك بحال اللي عندك اف او كاري بريم راه هي جوج اف بريم فوا اف وتعوض اف بار سي بون. دونك كتحسب هذا الشيء. هنا عندك جوج ديال لي فونكسيون. دونك عندك خصك ديريفي ار وما تنسالياش الاو كاري ديال سينوس او كاري ديال الفا حتى دايره شي فونكسيون. دونك كتسالي مع هذا لو تيرم كدوز لهذا لو تيرم. هنا خصك تحسب المومون شحال هما لي فورس اللي عندي هنا شنو هما لي فورس اللي عندي هنا. شنو يمكن يقول لي في هذه الحاله هذه خصني نحسب لو مومون ديال بي بيان سور في لو بوين ا اللي هو باغ ديفينيسيون هو ا ام فيكتوريال لو بوين بي. اوكي هنا من الافضل نخدم بي في لاباز ديالها اللي هي ناقص ام جي كا حيت هنا راني خدام في ار غادي نخدم في ار او لا خليها اللي بغيتي. اوكي دونك غادي نحسب هذه وغادي نحسب لو مومون ديال لا رياكسيون وخلاص. الاخرى ما عنديش دونك هي ا ام فيكتوريال ار. لونطرينمون كوريوليس راه ما عنديش هنايا حيت خدام في ار اللي غاليليان. اوكي ار اي ابسولي ولا غاليليان باش يقول لك ابسولي راه غاليليان. وهذا لو تيرم هذا جو بونس ما غاديش يكون نول في هذه الحاله هذه. دونك تا هو خصك تحسبو داكوغ. دونك حاولوا تطبقوا هاد لا فورمول هادي كملوا لي هاد التمارين هذا
exprimé au moment cinétique وحاولوا تلقاو لي l'équation différentielle. C'est bon. يلا غادي ندوزو حاجه اخرى. حيد هذا الشيء. كاين دي كيسيون في هذا التمارين هذا؟ هنا وحده وبقاو توقفوني فاش كنكون في هذيك فين هي هذه الانرجي سينيتيك ولا هذه سيغما ا كان لك توقفيني قبيله. دونك بالنسبه للانرجي سينيتيك قلنا خصني نحسب لي بويسونس ديال لي فورس حيت خدام في ار 1 اللي نون غاليليان دونك كتزاد لي لا فورس ديال الانرجي ديال لونطرينمون. دونك كنبدا بلا بويسونس ديال بي باغ ديفينيسيون. لا بويسونس ديال بي هي لو برودوي سكاير ما بين بي وما بين لا فيتاس غولاتيف حيت انا خدام في ار 1 ما خدمتش لا فيتاس ابسولي لا فيتاس غولاتيف. كندير لو برودوي سكالير كنلطيح في هذه. اوكي بالنسبه لا رياكسيون قلت لكم بان لا رياكسيون اي ترافاي با دونك توجور لا بويسونس ديالها ايكال زيرو سينو كديمونطريها. دونك كدير عاوتاني ار فوا فيكتوريال في ار كتلاحظ بان في ار الى سويفون في و ار ما عندهاش كومبوزون سويفون في حيت قلنا سون فروتمون دونك ما عندهاش كومبوزون سويفون في دونك برودوي سكالير غادي يكون ايكال زيرو. هنايا غادي دير البرودوي سكالير تعطيك هذا لو تيرم هذا. اوكي دابا خصني نحسب هذا لو تيرم هذا الثاني اللي هو الديريفي ديال الانرجي سينيتيك. اول حاجه خصني نحسب الانرجي سينيتيك. دونك الانرجي سينيتيك هي 1 دومي ام في او كاري في او كاري في ار قلنا هي ار بوان دونك تجيك هي ار بوان او كاري. اوكي دونك هادشي غادي ندير له الديريفي. قلنا الديريفي ديال ار بوان او كاري هو ار بوان جوج ار بوان فوا ار دو بوان ما ننساش غتختار ليا جوج مع جوج تبقى لي هذا لو تيرم هذا. وكنعوض كلشي في ليكواسيون كنطيح في هاد ليكواسيون اللي كانت عندي هنايا كنختزل الام والار بوان حيت معاوده فيهم كاملين وكتبقى ليا ليكواسيون ديفيرونسيال وكنقارنها مع البرانسيب فوندامونتال باش نعرف راسي واش غلط ولا صحيح. هذا هو البرانسيب ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقيت ديال ار دو بوان بالبي اف تي. اوكي سي بون صافي كتلقى ليكواسيون الا كانت صحيحه راك صافي تاخذ شي درتي الفوق راه صحيح. كانت غلطه سواء راه هذه اللي درتي التاليه هي اللي غلطه والفوقانيه هي اللي صحيحه سواء اللي درتي التاليه هي اللي صحيحه والفوقانيه اللي غلطه. دونك خصك ترجع تفيريفي. اوكي هنا تزادوا لك اون اوتر تيوريم باش تفيريفي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هي التيرم دينيرجي سينيتيك. دونك حتى التيرم دينيرجي سينيتيك خصك تلقى ليا بان ار دو بوان كتساوي هادشي اللي عندي الفوق. مفهومه؟ داكور دابا اوكي يلا حاولوا تفكروا في ليكزيرسيس 2 راه كيبان موفمون ساهل وعاد ندوزو للكوريكسيون ولا ندوزو للكوريكسيون نيشان. نحاولوا نديرو دو بروبليم باغ سيونس كل ما كان مزيان. دونك هنا كنحط لكم لي دوني ديالي. دونك عندي ار اي جي كا هذا هو لو روبير فيكس. اوكي اون ميم طون غادي نفكروا دونك باش حيت راه باقي 10 دقائق ساعتين دو كابتر. دونك هذا هو لو روبير ابسولي ولا فيكس. عندي الشكل خلاص ها هو عندكم هنا الشكل. دونك الشكل نعاود نرسمو الى كان ساهل. دونك هنا الشكل خصني نحطيه ندير هنا 3 ديمونسيون. اوكي عندي واحد لاتيج اللي كتنتمي للبلان. دونك هذا كنا درنا شي واحد بحال شي تمارين كنا درنا بحالو. دونك عندي واحد لاتيج في البلان او اكس او ايكال. هذا هو البلان اكس او ايكال. اوكي هنا عندي واحد الحديده في هذا البلان هذا وفي هذه الحديده كاين واحد البوان ماتيريال كديبلاصا. اوكي وهما سماو بان هاد الفيكتور يونيتير سموها هي او بحال لا باز بولار. هنا عطاك واحد لونغل. دونك هاد الام راه في نفس الوقت كديبلاصا فوق على هاد الحديده هادي والحديده في نفس الوقت كدور. دونك هاد الحديده راه كدور هاد البوان كدور بواحد في اللي هي اوميغا تي. اوكي هاد الحديده هادي راه كدور وفي نفس الوقت ام كتحرك. داكور donc ce mouvement avec une vitesse angulaire constante, donc oméga elle est constante, normalement c'est constante. On désigne par R1, donc on a d'abord le référentiel R1 ديالي تا هو عنده نفس l'origine. donc هذه أول ملاحظة. هنا عندي O E phi E Z. donc هذا هو الريلاتيف.
le repère lié à la tige, donc هذه هي euro. Bien sûr, E phi هنا راه بحال لا باز سيلندريك، هذه هي E phi وهذا هو E z. يكون عنده نفس لاكس مشترك اللي هو E z. Donc E z هي ك. سي بون؟ وهاد E phi bien sûr راه كتنتمي للو بلون، دونك هاد E z بلا ما نديرها. E phi راه كتنتمي للو بلون فين كاينه لونغل. الزاويه فين عندي؟ عندي في هاد لو بلون. دونك E phi هي غادي تكون في البلون او اكس او واي. ياك سي كلير؟ هذا هو لو بلون ديالي. هذا هو لو بلون. من بعد غادي نرسم هذا لو بلون اللي بالصفر باش نعرف ندير الاسقاطات. الا ما رسمتوش ما غاديش ندير الاسقاط مزيان. اوكي هذا هو لو بلون او اكس او واي. هذا لو بلون او اكس او واي عندي واحد الحديده، هذه الحديده غاديه مع واحد اورو وعمودي عليها واحد لونغل او في. يلا غادي نكملوا الشكل نزيدوا نرسموا لي زوطر. دونك غادي نعطيكم غير بدايه وانتم تصوبوا ونخليو من الافضل نخليوه بحال الكونترول ديال السيمين الجايه. دونك عندي واحد الحديده ها هي، غادي نرسم لو بلون. دونك نعطيكم بعدا غير اون ايدي كيفاش تجيروا هذا البروبليم. دابا غادي نرسم هذا البلون اللي بالصفر، يعني اكس هي هذه، ايكغيك هي هذه، ياك. هنا عندي لا تيج ديالي، مع هاد لا تيج كاين واحد الفيكتور يونيتير اللي هي او، اوكي، وعمودي عليها واحد الفيكتور يونيتير اللي هي او في. وهنايا عندي في، سي بون. وهاد في بيان سور هي هاد لونغل هادي، هاد في راه هي هادي، اوكي. ها عطالي سون فروتمون، سوا ان بوان ها سو ديبلاس سون فروتمون. دونك ما عنديش فروتمون. اوكي غادي نشوفوا لا كونسيكونس ديال هادي. ها بولير عطاني بان هاد او ام اللي ديفيني بار سي كوردوني بولير، يعني هاد ام لا ديستونس او ام غتكون هي رو دو تي، واحد لا ديستونس هما سموها رو. واللي كنعرف على هاد رو كنعرف لي كونديسيون انيسيال ديالها، يعني لانستون تي تيغال زيرو عندي رو زيرو، وفي لانستون رو بوان كتساوي زيرو. دونك غادي نحتاجها في ليكواسيون ديفيرونسيال باش نبغي ندير لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. سي بون. هنا اول حاجه قال لي étude de la référentiel 1 قال لي exprimer dans la base O كلشي غادي نديرو في la base O E phi E z les vecteurs vitesse et accélération du point M par rapport au repère R1. ça veut dire انا شنو كيقصد la vitesse relative ou l'accélération relative, le moment cinétique. donc d'abord كتحسبوا le moment cinétique au point O يعني sigma O ديال point M dans R1 و les forces d'inertie ديال l'entraînement. donc هذا غادي نخليه هذا نورمالمون ساهل ما فيهش لا. اوكي هنا لا رياكسيون شنو غادي تكون كتساوي؟ قلنا كنكتب لو تيرم مزيان ديال لا رياكسيون. الا اكسبريميتي لا رياكسيون في لا باز اورو او في او زد، قلنا تكون كتكتب على هذا الشكل، هي ار زد او زد زائد ار رو سويفون اورو زائد ار في سويفون او في. ولكن بما ان عندي سون فروتمون هنا لو موفمون الي سويفون كيل ديريكسيون، لو موفمون الي سويفون اورو. ça veut dire بان ار غتكون عموديه على اورو. انت درتي نفس الغلط. ça veut dire بان ار غادي تكون عندها اون كومبوزون سويفون زد، تقدر تكون نول تقدر ما تكونش نول، زائد اون كومبوزون سويفون او في. هذيك الساعه بلي زيكواسيون كديمونطري واش ار زد كتساوي زيرو ولا ماشي كتقول نيشان بيربونديكولار على في. انا قلت قبيلات وسي بون. حتى الا لقيتي بلي زيكواسيون بان ار زد ايكال زيرو عاد كتقول بان لي بيربونديكولار، مي هذه حاله خاصه. سي بون. دونك غادي تحاولوا تصوبوا لي التمارين هذا ما نبقاش الوقت بزاف. اون ديسكوتيو في السيمانه. دونك اللي سال الاول يحطوا نديسكوتيو في السيمانه، ولا نمشيو تمارين بالتمارين سؤال بسؤال، اللي جاوب على شي سؤال يحطو. داكور. كاين دي كيسيون؟ دونك انا عطيتكم لي زيدي. خلاص لو بوا هنايا لو بوا غادي يكون هابط لتحت. دونك لو بوا ما يمكنليش نرسموه في الشكل هذا. عندك تمشي تجي لهنا تكتب لي بان لو بوا هو هذا، راه كتمشي للشيما اللي 3 دي، راه كيبان لكم بان لو بوا راه سويفون او زد، ماشي هذا. عندك تمشي تغلط، كتجي لهنا وكتقول بان لو بوا كيساوي ناقص ام جي او زد. داكور. حيت بي راه عموديه، راه من التحت راه عموديه على هذا الشيء، على هذا لو بوان هذا. راه بحال الا عندك واحد البوان ام من فوق واحد الطبله تو سامبلومون، من فوق واحد الطبله واحد تو سامبلومون. اوكي عندك واحد البوان ام كتحرك. دونك لو بوا هو هذا اللي غادي يكون لتحت سويفون او زد. هنا عندك لاكس اكس باغ اكزومبل ولا لاكس ايكغيك،
اكس وهذا لاكس ايكغيك. اوكي صافي تصوبوا لي هذا. سي كلير. باقي عندك كيسيون؟ لا بيان سور عندك الزيت. اوكي سينو اللي ما عرفتوش دونك راه نورمال عطيتكم تقريبا جميع لي دوني اللي تحتاج. اللي ما عرف شي حاجه يخليها في الجروب شي بريفي الجروب. اوكي كي دازو لي كونطرول بعدا الاولى اللي نديرو سيستيم دو بوين. لي سيستيم دو بوين هما اخر حاجه غادي نديروها. هما اللي ما كيتحطوش كاع دونك غادي نديرها غير كور وصافي. ما غاديش نديرو فيها ما غاديش نوقفو فيها زعما حصص. سي بون. كاين شي اسئله هنايا ولا شي تنعسو سسبوندر